reprise, donc تحت عنوان l'entreprise et la République, une reconstruction commune. وبطبيعة الحال اليوم باش نحكيو في البانيل الاخراني على الشباب والمؤسسة. شنو هو المستقبل ما بين المؤسسين هذوما وما بين هالزوز عناصر المهمة بالنسبة لأي دولة. أنا سامي بن نور، دونك باش نرافقكم في البانيل هذايا. الضيوف نتاعنا هما اولا سي ناصر الدين سيبي، وزير التشغيل والتكوين المهني، ولكن بصفته الناطق الرسمي باسم الحكومه. مرحبا بك. مدام ماريلينا فيفياني، ممثله اليونيسيف في تونس. بونجور. وسي حمزه السعيدي عن منظمه مغيرون، ما نعرفش وين حمزه ولكن شفته قبيله وتكون موجود معنا. اولا نحب نقول انه أنا صحفي ومقدم برامج في التلفزيون والراديو، والحاجة هذه حبيتها لأنه هي الغرام الأول متاعي. تكويني ماهوش صحفي ولكنه تكوين نابع من الغرام. جو سوي فيير أنه اليوم شوية بشوية تعمل الباسيون متاعك تردها خدمة. هذا واحد من العناصر اللي احنا باش نحكيو فيها. ان فيت اليوم كي تحكي على الشباب والمؤسسه يظهروا لك عناوين كبار وعناوين فيهم برشا هكا فهم، شويه فيه برشا خلط، وكذلك فيه برشا حاجات عامه. مثلا اذا كان نبدا بحاجات باش نجم نسالهم للمداخلين نتاعنا، و ماذا بيا ياخذوا الميكرو وباش نسالهم. اذا كان نسالك سيد الوزير عن الشباب والمؤسسه، شنو تعريفك للجمله هذه؟ شكرا سامي. هو في الحقيقه التعريف نتاع الشباب والمؤسسه يلزم نسمعوا الشباب شنو يحب يقول، كيفاش يشوف روحه في المؤسسه. ونحن اليوم كسلطة عمومية وأنا كوزير عضو في هذه الحكومة، دوري أني نكون نسمع ونسهل باش الشاب اليوم يحس روحه معني بالمؤسسة، ويحس روحه ينجم يكون فاعل في المؤسسة، ويحس روحه ينجم يلقى ثنيته في المؤسسة. الشباب والمؤسسة اليوم ما نتصورش اللي السلطة مازالت تنجم تكون في دور متاع وصي على المؤسسة وإلا وصي على الشاب وكيفاش هو يشوف المؤسسة. خاطر الشاب اليوم كي نسمعوه يقول لنا يزينا من لي باغيير، ويزينا من الحدود، ويزينا من ليميتاسيون، ويزي ما تحكمتوا فينا وقلتوا لنا هذه لا وارجع غدوة وجيب ورقة وبيروقراسي وعطلتونا وما خليتوناش نخدموا بالكونتون دو فيز وما خليتوناش نحلوا اللي نحن نحبوا نحلوه. أنا نقول اليوم الحكومة يلزم تفهم اللي شباب ما عادش حب يسمعنا. كان باش نقعدوا عنا نفس الخطاب ما عادش حب يسمعنا. ونحب نقول اليوم اللي الوزير وعضو الحكومة يلزم يفهم كي لي لا بوغ ان موندا، والموندا نتاعو ما يعطيهش الحق في انه يقرر للشباب هذاك شنو باش يعمل. يلزم يسمع الشباب شنو يحب يعمل ويسهل له شنو هو يحب يعمل، وحتى كان غلط سوني با غراف تو يعاود يصلح، خاطر اللي ما يغلطش هو اللي ما يخدمش. Madame, allez-y, le micro s'il vous plaît. Ah, vous avez, ok. Donc, si on parle de l'entreprise et les jeunes, un titre qui vous semble un peu général, commun. Votre commentaire là-dessus, ce titre, l'entreprise et la République. C'est un titre extrêmement pertinent, car c'est un... L'entreprise et les jeunes, pardon. Pardon? Allez-y. Oui, non, c'est un titre extrêmement pertinent car c'est le partenariat le plus important qu'on puisse avoir entre les décideurs, les gouvernements et les entreprises dans l'intérêt de construire un futur pour les jeunes. Et comme nous parlons souvent, on parle du travail du futur, mais aussi du futur du travail. Oui. Et je vais revenir sur cela plus tard quand je vais faire ma présentation. Merci. Merci à vous. Hamza, شنو يحيي لك العنوان هذا؟ أول شيء نشكر المعهد العربي للوسائل المؤسسة إنه اليوم جاب الشباب يسمعوا. اليوم الشباب يستحق يتسمع.
لكن أنا باش نكون جريء في طرحي، مانيش باش نمشي في البعد التنظيري، لأنه اللي مقابليني يحتمل ينظروا ويفهموا ويدركوا السوق ومآلات السوق أكثر مني. أنا باش نمشي في البعد التحليلي كشاب. اليوم باش نحكي على شباب ما كبتهمش الرادار، شباب يعرفوهم في دراسات يحتمل. اليوم هذا الشباب اللي نحب نحكي عليه، والشباب هذايا منقسم لجوز أنواع. شاب يرى انه الاداره والمؤسسه ما احتوتوش، يلقى روحه باسم البيتكوين محكوم في السجون التونسيه، ما احتوتوش المؤسسه، كونوا واقعيين. وفما واحد اخر، نوع اخر من الشباب ينجم يسند لها تهمه الافراط في التفكير. هذا زاد المؤسسه راهو ما نجمتش تحتويه، لابد ننظروا له. لابد ننظروا له بعين. جست تعلق لي عن عنوان وبعد نرجع لك في افكارك. العنوان أنا بالنسبة لي أنا اليوم لابد أن يعاد نظرة الشباب للمؤسسة. نحن لا ننظر للمؤسسة كآلية تشغيل فقط، ولكن نحن نراوها نحن نبنيوها ونجم نساوي من خلالها أكيد انتماء، ومن خلالها نبنيو الجمهورية. شكرا حمزة. أولا باش نبدأ بإيتود عملتها الياسو مع شركائها اللي هما الكشافة التونسية، مغيرون، 30 تلفزة للويب، 60 راديو ويب. نحب نشكر السي الخلفاوي اللي هو رئيس مصلحة الراديو ويب بوزارة الشباب، وكذلك السيدة منى بن نور عندها نفس اللقب نتاعي ولكن ما تكونش مني، ولكني نحييها مسؤولة مشروع حلمة في إطار المنظمة الدولية للهجرة. شنو عملت الياسيو ومع شركائها؟ هبطت للشارع باش تسأل الناس على مواضيع عديدة تخص علاقتهم بالمؤسسة. مثلا سألتهم تشوف روحك تخدم في شركة تونسية خاصة؟ إذا كان نعطي أنا الميكرو مثلا بعض الحضور هوني باش نسألهم نفس الأسئلة، هل أنه السيد الرئيس الياسو السؤال هو تشوف روحك تخدم في شركة تونسية خاصة؟ اي نعم. عمرك 30 سنة. أكيد. علاش؟ أكيد على خاطر افيك لو ريكول، فهمني معناها، وتو يمكن أنا تو c'est difficile de se refaire et de se reconstruire, mais أنا تركيبتي كلها على الانيشيتيف بريفي، على كل ما هو في الفورماسيون نتاعي تخول لك انك تخمم هكا. اكيد. حسب رايك التوانسه شنو جاوبوا على التشغيل؟ تشوف روحك تخدم في شركه تونسيه خاصه، قداش جاوبوا؟ انا هاني قاعد نشوف فيها هذا. اي من غير ما تشوفها خاطر انا مانيش قاعد نشوف فيها. ميرسي للزملاء. دونك التوانسه شافوا 57% قالوا ايوه نشوف روحي في شركه تونسيه خاصه، أيوة. و42% قالوا لا. ايوه. علاش وعلاش لا؟ دونك الشركات الخاصه تحترم حقوق خدمتها في الاوقات، في الخلاص ايتو، سي با توجور فري مي بون. في المؤسسات الخاصه هناك تطور وانفتاح على العالم اكثر من المؤسسات العامه، في الواقع الحالي نتاعنا. كذلك اكتساب الخبره المهنيه وتعلم اشياء جديده. يظهر لي زاد الاجوبه يكونوا موجودين على الاكران. لا، على خاطر التعسف وهضم الحقوق واستغلال كبير للعاملين واستغلال اصحاب الشركات الخاصه لمجهود الشباب ومواهبهم دون توفير ابسط حقوقهم الماديه والمعنويه، اهمها انه يطردوهم بعد 3 سنين باش ما يرسموهمش مثلا. شكرا. به خلينا ناخذ حد اخر. هاو شاب من الشبان من اليونيفرسيتي سنترال، اذا كان سالوك سؤال يخص الهجره مثلا. نجم نقول اللي شطر الشباب اكثر من شطر يخمم الهجره. 79.55% من الشبان يقولوا انا مع الهجره ونلوج على ان كرينو عفوا باش اني نهاجر. 21.69 يقولوا لا. شنو الحاجه اللي تخليك تقعد في تونس؟ فرص العمل موجوده بكثره، ظروف العمل والحياه محترمه، حقوق المواطن واحترامه، وكي تلقى شهريه قويه والدوله تعاونك لبعث مشاريع خاصه. دونك نجم موافقهم هنا في هذا الكل. اذا كان فما موجود فيقعد ما يهاجرش. دونك يعطيو فرصه للشباب باش يطوروا من رواحهم ويزيد الفتح
البحث والاختراع للشباب وهذا يهمك. نعرف انه في كلوب بتحاول تصنع طياره وحدك، هذه حاجه هايله. تطبيق القانون على جميع الناس، هنا نحكيو علاش الناس تمشي للهجره وتحب تعيش في المانيا ولا في سويسرا ولا في فرنسا. وتحسين الموجود في النظام التعليمي والمعيشي والوضع الاقتصادي ومستوى المعيشه وشويه طريقه العيش اللي هي كي ساعات نسالوا نقولوا التوانسه علاش كي يمشيوا لبرا يحترموا القانون وفي تونس يحرقوا الفروج. ان فيت على خاطر القانون يطبق على الناس الكل، وحتى التوانسه بيدهم يعرفوا اذا كان يعملوا حاجه راهو القانون ما يسمحش. سيد الوزير قولك في الاسئله هذه والاجوبه نتاع التوانسه اللي هما شبان ان ايشانتيون كي تري ريبريزونتاتيف واللي كان موجود في مختلف المناطق سواء في تونس الكبرى وعديد الولايات. معناها ما تفاجأتش بيه. انا واحد من الناس، واحد من الشباب كنت نحكي قبيله اللي في وقت من الاوقات خرجت من تونس، يعني كملت قرايتي في تونس، خذيت ميتريز وقريت في الجامعه التونسيه، وبعد مشيت لكندا خاطر كنت انا بديت عديت بمرحله في مراحل حياتي اللي وليت مش اكثر قلق من تونس، اما فما قلق نتاع مستقبل. وعلاش رجعت؟ رجعت لتونس على خاطر التجربه وراتني اللي عندي توازن في تونس ممتاز ونحبه، اقوى من التوازن اللي لقيته في ارض المهجر. حسب رايك قداش فما من واحد من الشبان يشبه لك في طريقه التفكير مش انه يخلي الكندا ويرجع لتونس؟ هو كل واحد فينا يتعدى بمرحله نتاع، يتعدى بان بروسيس، والبروسيس هذا مختلف من شخص الى اخر، تجارب مختلفه، كل واحد في تجربته يقيم تجربته الذاتيه، ومش ممكن باش تكون صالحه لاشخاص اخرين وباش تعطي نفس المخرجات ونفس النتائج. يمكن انا توفرت لي ظروف اللي سمحت لي باش اني ان سيغتان مومون نجم نروح لتونس، خاطر ما روحتش في المجهول، روحت في ارضيه باهيه. الحمد لله. Oui. Madame Viviani, pardon. Donc, l'UNICEF, en fait, on entend parler de l'UNICEF quand on parle des enfants, des droits des enfants, le travail des enfants. Mais là, quand on parle de la culture d'entrepreneuriat, la culture de travail chez les enfants, est-ce que notre système éducatif tunisien encourage cette vision et peut installer un projet d'un élève qui rêve d'être entrepreneur? Merci. Et, effectivement, et j'étais en train d'écouter aussi une des réponses qu'on a vues dans les services. On a donné un peu des chiffres concernant les Tunisiens, un sondage. Une des questions que ces jeunes ont posées, c'est qu'ils demandent une amélioration de l'enseignement. Et c'est effectivement pour nous à l'UNICEF, c'est l'Agence des Nations Unies pour les enfants. En plus, aujourd'hui, on fête notre 75e anniversaire. Donc, c'est un jour très important, le 11 décembre 2021. Et je profite d'abord pour remercier l'IASC pour cette invitation et son président, parce que c'est vraiment important pour nous d'être ici. Et donc, l'apprentissage, l'éducation, une éducation de qualité est à la base de tout apprentissage. Comme on dit, il faut apprendre à apprendre. Et ça, c'est un élément très important que chaque pays qui est en train d'investir dans la jeunesse, avec la jeunesse, doit tenir en considération. Donc, la question que vous posez, c'est l'éducation en Tunisie. Il y a, malgré de grands efforts qui ont été menés, et je voudrais vraiment féliciter le gouvernement pour avoir gardé les écoles ouvertes, même pendant la pandémie. C'est parmi les très peu pays de la région qui ont réussi à faire cela. Il y a encore des défis énormes pour la qualité de l'apprentissage. C'est-à-dire, avant d'arriver aux compétences nécessaires pour le monde du travail, il y a un grand travail amont à faire dans les connaissances. Donc, c'est un travail qu'il faut faire pour investir dans les connaissances, pour relever le défi de la qualité de l'enseignement à partir du jeune enfant. C'est jamais trop tôt. Donner des chances d'apprentissage de qualité pour arriver aux compétences requises pour l'entrepreneuriat, qui vont au-delà des connaissances. Ce sont des compétences de créativité, de savoir gérer des questions, de savoir prendre de l'initiative, de savoir aussi risquer, de savoir investir.
Et cela est extrêmement important. Et il y a des initiatives que nous faisons déjà avec le ministère de l'Éducation pour donner des opportunités aux enfants d'apprendre ce qu'on appelle des compétences de vie. Et on travaille aussi pour les enfants qui ont quitté l'école, pour faire une passerelle, soit pour retourner à l'école, on appelle le programme de la deuxième chance, et pour ceux qui n'ont plus l'âge pour la rentrée scolaire, pour leur donner une orientation individuelle. Donc c'est au niveau individuel pour les enfants, mais on travaille aussi au niveau du système de l'éducation, parce que c'est là où la solution doit se poser, individuellement pour les enfants et au niveau systématique pour les investissements nécessaires. Oui. En fait, vous êtes partenaire ministère de l'Éducation. Et le ministère Oui, et ministère de l'Emploi aussi. Il y a des obstacles, c'est-à-dire des obstacles dans votre travail, dans ce partenariat. Est-ce qu'il y a des obstacles administratifs ou autres? Mais les obstacles sont des obstacles, je dirais, des décisions pour investir des ressources. Nous avons des ressources limitées. L'UNICEF est financé par les pays, par aussi le secteur privé. L'IAC aussi nous a soutenu beaucoup. Ouais. Mais les obstacles sont souvent des obstacles de ressources et de capacités. Les ressources, on peut les trouver, mais on peut investir plus pour avoir les capacités et les choix qu'il faut faire. C'est au niveau politique de faire investissement aujourd'hui pour les demain, pour le futur de la jeunesse. Ce n'est pas des obstacles parce que la Tunisie est en train de faire beaucoup. Il y a un potentiel énorme. On l'a entendu pendant ces jours, l'intérêt que tous les panélistes ont donné sur la jeunesse. Mais je pense qu'il faut aller un peu plus loin pour trouver des passerelles entre le monde de l'éducation, de l'apprentissage et le monde de, disons, l'avenir lié à l'entrepreneuriat. Et c'est ça les obstacles. C'est peut-être on va trouver des obstacles avec des solutions tous ensemble, comme on fait ici, avec le secteur privé. Oui, merci beaucoup. Hamza, تشوفي أنه اللي قلناه مثلا يعنيك أنك الناس تجاوب بخصوص الهجرة وغيره؟ أكيد، لأنه هذا مشاغل اليومي متاع الشباب. اليومي متاع الشباب يحكي ولا على التشغيل، شنو مستقبلي؟ لأنه راهو المستقبل هو مرآة للباركور متاع القراية اللي قراها ودخول الجامعة والتصحيات وتجيه الريفيزيون وغيره. اليوم لما يرى الباركور هذا ينجم في لحظة يمشي ما يلقاش مكانته في المجتمع، ولا ما يلقاش كيفاش يبرز ذاته على أرض الواقع، يصير عملية إحباط ولا عدم انتماء. صار موقف، حضرنا الدورة تابع صندوق الأمم المتحدة للسكان على الهجرة، صار موقف ينجم يكون مضحك شوية لكن يعكس برشا وجيعة عند الشباب في باب الهجرة. خذينا مجموعة تاع شباب في سال وقلنا شكون يحب يهاجر، نسبة 90% هزوا يديهم أي نعم نحبوا نهاجروا. شبه النتائج اللي لقيناها في السونداج. ديما شو الوضوح لهنا بدينا نطلعوا شوية، راهو باش تمشي فيش قف عادي مش مشكلة نمشي، أي إنه ولا ياخو في المخاطر يقبل فيها. شنو المشكلة؟ أي ناخو الريسك. أنا من بعد في الأخير خرج واحد قال أنا تو ما نهاجرش، حبينا نعتمدوه كنموذج، خرجناه قلنا له علاش انت اليوم ما تهاجرش؟ تعرف شنو الجواب؟ قال لي اليوم انا ما عنديش حق الحرقه، باش نلم فلوس ونمشي نحرق. اليوم انا مانيش نهاجر، اما غدوه نلم فلوس ونخدم ونمشي نحرق. الشخص الشاب اللي عمره 25 و26 و27 اللي ياخذ ريسك ويمشي البحر ويخلي وراه دارهم وعائلته ويخرج، المستقبل ينجم يكون غير مضمون، لأنه باش يمشي لبلاد أخرى وثقافة أخرى وبيئة أخرى. الريسك هذا زعما إجا نسأله سؤال علاش؟ لأنه اليوم التنظيرات اللي تقامت على مر عقود، التوصيف والتكييف والأعداد والأرقام والحلول الاستراتيجية، هل تم تشريك الشباب؟ اليوم الشباب علاش هو؟ لأنه فما نوع من الشباب قبيلة سامي ما كملتش نصفه، هو الشباب اللي ما يحسش المؤسسة التونسية تنجم تحتويه، إنه يحس الشاب إنه طاقته أكبر من المؤسسة مشكلة، وإنه يحس الشاب إنه المؤسسة ما توصلوش، اللي في البشاشمة وفي السبيخة وفي الرمادة وفي السرايرية وفي عين جنان يقول لك أنا المؤسسة ما وصلتنيش، صدقا ما وصلتنيش، وما أنا عندي بطاقة تعريف من المؤسسة، سواء المؤسسة العمومية مثلا. اليوم الاحتواء كيفاش يكون؟ لما ترى المسح اللي عملته وزارة الشباب والرياضة
تعرف نسبة قديش عندهم نية جدية للهجرة؟ 63% من الشباب التونسي لا يرى أنه تونسي نجم يبني فيها مستقبل. علاش؟ أنا نقول من الانتماء. اليوم ماذا فعلت الدولة أو المؤسسة باش نجعلوا عندها علاقة قوية مع شبابها وشبابها يثق فيها؟ اليوم أنا قبيلة نحكي قلت لابد أنه نراجعوا ثقة الشاب أو علاقة الشاب بالمؤسسة. راهو مش كيف ما يحبوا يقولوا، راهو اليوم الشاب ما يراش علاقته بالمؤسسة كانت تشغيل، مش صحيح. راهو علاقتي أنا بالمؤسسة ما نراهاش كان باش تشغلني، لا، رأينا المؤسسة نجم نراها هي مساحة باش نثبت فيها روحي، مساحة باش نبني فيها دولتي. والظهر ذايا بعد إذنك، الظهر ذايا في 2011 في الثورة لما خرج الشباب وحماية المؤسسات، هو في حمايته لهنا يثبت في وجوده في إطار الجمهورية التونسية. في الكوفيد اثبت روحه لما خرج وعقم وجراه، هو أراد أن يثبت روحه، حب يقول من خلال المؤسسة أنا قاعد نثبت في روحي إني عنصر فاعل في المجتمع هذا. شكرا حمزه. نرجع لهذا باش نكمل مع ليتود هذه ولا السونداج. تحب تعمل مشروعك الخاص؟ الشبان اللي سالوهم اي 81.74% لا 10%. عندي مشروعي الخاص 7. شنو الصعوبات اللي يمكن ان تعيق اطلاق مشروعك؟ الاجراءات الاداريه 23%، التمويل 72، غير ذلك 4. دونك هذوما الحاجات اللي المشروع الخاص بالطبيعه هو واحد من الاحلام بالنسبه للشبان، ولكن ساعات التعقيدات الاداريه وخاصه لو فينانسمون والرؤيه والاستراتيجي كلاسيك بتاع الفينانسمون. واحد باش يمشي يعمل مشروع مثلا يمشي واحده من البنوك الخاصه والعامه تقول له شنو النجم ترهن مثلا، لكن نجم يرهن راهو بيعه وعمل المشروع الخاص. على ذاك اليوم نحكيو على بوتيتر رؤيه اخرى لتمويل المشاريع، الكراود فاندينغ وغيره، واللي لازمنا نخدموا عليهم خاطر العالم كامل قاعد يخدم على هذا. من غير ما تحطوا لنا النتائج، ولكن باش نسال انا مثلا زميلنا حسن همالي، مرحبا حسن، باش نسالك سؤال. استهلاك المنتوج التونسي تستهلك اكثر، وجاوبني بالحق تستهلك اكثر منتوج تونسي ولا منتوج مستورد؟ انا نستهلك برشا تونسي. باهي، اخر حاجه استهلكتها تونسيه شنو؟ السوري اللي لبسها توا ماركه تونسيه. باهي، قبل ما يعطيو النتائج، مدام تستهلك تونسي ولا لا؟ في الاليمونتير برينسيبالمون. على خاطر اوني اوبليجي. باهي، ابار سا لبسه ومكياج وبارفانات لا؟ نو. سي مختار. وي نفضل التونسي. مثلا شنو اخر حاجه شريتها؟ اللبسه باغ اكزومبل سواء ليا ولا لعائلتي. اسكو احنا نفضلوا المنتوج التونسي على خاطر ارخص، على خاطر كي باش تحكي على بارفان غاليه ولا على لبسه غاليه بيان سور تكون مستورده. شكرا للاجابات نتاعكم. التونسي كي سالناه او الشبان خاصه شنو تستهلك اكثر؟ منتوج تونسي 29.40% والمستورد 70.59%. شنو اللي يدفع الشبان او الشباب انهم يستهلكوا اكثر المنتوجات المستورده؟ جوده عاليه وعنده ثقه فيها. المنتوجات الخارجيه تنجم تكون ارخص خاطر الديوانه التونسيه تاخذ برشا تاكس. توفير المنتوجات المستورده اكثر من التونسيه. تونس ما فيها حتى منتوج محلي تقريبا حسب هما ما يقولوا. التنوع في العرض والجوده نتاع المنتج دون وجود فوارق في السعر. الاستهلاك التونسي سيد الوزير، ترى انه اليوم انه هذا نخدموا عليها اكثر من شعارات معينه شفناها في دي سبوت وشفناها في دي كومباني هكا مشيت على روحها معنا جمعه ولا جمعتين. ترى انه حاجه من الحاجات اللي تنجم تدعم لا فالور اجوتي، تدعم خلق الثروه بالنسبه للاقتصاد التونسي واللي هو في امس الحاجه لها. نذكر انه في التريمستات اللي فاتوا كنا تحت مستوى 0 من نمو، في حين انه فما دول تعمل في 5 و7 و9 في افريقيا. هو شوف سامي، نحن كي باش نعملوا المقارنات هذه لازم نحطوها في اطارها. راهو فما دول تعمل في 5 و9 نمو بالطاقه، نحن ما عندناش موارد طبيعيه وثروات طبيعيه طاقيه. فما دول كانت في حرب عندها 20 سنه وقتلوا رواحهم الكل، ماتوا فيها عشرات الالاف، خرجت من هذا الكل وتعمل في 7 و9. خرجت خاطر يا يو بوكو دو فينانسمون.
il y a eu beaucoup de financement, ils ont été aidés. اما عملوا les bons choix زاد. باهي. اما انا نتصور هو ايديالمون انا نستهلكوا تونسي، علاش؟ خاطر كي نستهلكوا تونسي سوليداريتي راه نربحوا نحن، نربحوا نخرجوا كل رابحين. ما نتصورش انا بلاد تحب فلوسها يخرجوا لبرا معناتها، لكن لازم نحطوا رواحنا في بلاصه المستهلك. المستهلك شنو قدمنا له نحن اليوم في كعرض؟ اسكو لو برودوي لي كومبيتيتيف او با؟ هذه الاسئله لازم نطرحوها. نحن اليوم اسكو قاعدين نقدموا في عرض يمشي مع انتظارات المستهلك؟ خاطر اليوم تعرف فما انفتاح كبير على العالم، وفما راهو حاجه اخرى نحن مانيش قاعدين نخدموا عليها برشا في تونس، هي ليدونتيفيكاسيون. اليوم لو جون يسيدونتيفي الحاجات. فما دي ليدور دوبينيون اليوم في العالم، فما دي انفلونسور في العالم. احنا نشوفوا لي انفلونسور التوانسه اليوم يعملوا في البروموسيون تاع ماركات تونسيه. انا حكيت مع دي جون عملوا ماركات تونسيه، وقت لي ان انفلونسور تونسي يحطهم اون افون يقول لي راهو سي سيستيماتيك في 24 ساعه لي كوموند يطلعوا. معليش خاطر التونسي عمل ان ترافاي دو ريشيرش، اجتهد، عمل ان برودوي اللي يحبوا عليه لي جون اللي هما يسيدونتيفي فيه. دونك في شاك فوا عملنا فيها ايفور لو ريزولتا كان موجود. دونك هذه حاجه. الحاجه الاخرى اللي نحب نقولها واللي هي مهمه بخصوص المشاريع والمبادره الخاصه وبعث المؤسسات، هذه حاجه مهمه. نحن اليوم لو جون عنده باركور دو كومباتون يعملوا باش يوصل يقنع بمشروعه وباش يوصل ياخذ التمويل. بعد شوي باش نرجع له. بعد شوي نرجع له عندي كامل باب كامل على هذا. جوست حمزه، اخر حاجه شريتها تونسيه سيتي؟ اخر حاجه شريتها قلوب التونسي. شنو قلوب الكحل؟ قلوب الكحل. باهي. اخر حاجه تونسيه شريتها. تحب تهزني للحوار الكلاسيكي ما بين القلوب الكحله والقلوب البيضاء؟ لا ما قلت، انت سالتني وانا جاوبت. اخر حاجه شريتها القلوب الكحله. اي باهي. ابار تشري حاجات اكيد خاطر مرفقه ولا خاطر كاليتي باهيه؟ لا، لاني عندي برشا اصدقائي يعملوا في حاجات مزيانه على الاخر، سواء لبسه سواء لوناتات. توانسه قاعدين يخدموا اتوليه وحده في المدينه العربيه. صحيح. حتى فما ناس معناها عملوا الانستالاسيون تاع لي براند نتاعهم وعندهم حتى جروب على الفيسبوك وهايلين، وتشوف الكاليتي اذا كان ما تراش الاسم ما تنجمش تفرق ما بين انه هو تونسي ولا لا. يعني ان ترافاي نتاع تجديد نتاع انها تعطي قيمه مضافه، سا سي تري بيان. حتى بعض اغلبهم بالنسبه ربما المغازات الكبرى قاعده تعطي في هالدفع هذا، ماذا بيها تشجع اكثر زاده الناس هذوما في عديد الميادين، والكري نعرف لي براند التوانسه بشويه بشويه، وهذه حاجه باهيه انك كي تمشي تلقى حد يخدم باسم تونسي فانه يشري المواطن كي يبدا بيان سور ما تغشوش ويعطي ثقه فيك. السؤال اللي طرحناه بعد هو شنو انتظاراتك من الحكومه فيما يخص الاصلاحات في التعليم، اصلاح البنيه التحتيه وادماج ثقافه العمل في المؤسسات، مراجعه المنظومه التعليميه وتعصير التعليم. Donc ma question est pour Madame Marie-Hélène. Donc on a posé la question aux jeunes Tunisiens, comment faire pour peut-être installer des réformes dans le cadre de l'enseignement. Et la réponse était comment introduire cette culture d'entrepreneuriat chez les élèves. Peut-être vous avez à ajouter quelque chose concernant ça? Merci. Améliorer l'infrastructure aussi? Oui, il y a plusieurs niveaux d'investissement qui sont nécessaires. Je parlais tout à l'heure d'investir dans l'enseignement, dans les connaissances, mais il y a aussi un travail, évidemment, que les écoles, nous disons, soient amis des enfants. Donc, que les enfants se sont épanouis dans les écoles et les enseignants aussi, et tous les systèmes qui marchent autour de l'éducation. Il n'y a pas juste les enfants ou les jeunes, il y a l'enseignement. On peut avoir de l'enseignement sans une école, mais on ne peut pas avoir de l'enseignement sans des enseignants. Malheureusement. Et donc, c'est très important aussi qu'on valorise leur rôle, et on travaille beaucoup avec le ministère pour la formation, pour de nouvelles aussi connaissances et compétences. Donc, c'est un travail de réforme, et la Tunisie aussi
fait partie d'un partenariat qui s'appelle le Partenariat global pour l'éducation. Et donc, c'est un pays qui a été récemment choisi et nous travaillons en partenariat avec eux. Et on est très, très content de cet investissement énorme que la Tunisie va faire pour la réforme de l'éducation. En commençant pour la planification. Oui. Et je reviens sur votre question. Donc, il faut planifier et travailler en dialogue, en concertation avec aussi les entrepreneurs pour savoir quels sont les besoins aussi des entrepreneurs. Et c'est très difficile, c'est un défi énorme. Il n'y a pas beaucoup de pays qui réussissent, mais je pense que la Tunisie a le potentiel d'aller plus loin et de faire aussi, de travailler dans des innovations, que ce soit dans les domaines de la transition écologique, considération aussi de la situation de la Tunisie face au potentiel énorme qu'il y a ici, des technologies par exemple, de l'acquisition des technologies, d'investir dans les numériques. Et ça, là aussi, c'est un rôle qu'on peut développer avec le secteur privé. J'allais vous dire ça, c'est-à-dire l'une des réponses dans ce sondage, c'est la modernisation de l'enseignement. Qu'est-ce qu'on entend par la modernisation de l'enseignement? Une tablette à chaque élève? On a commencé cette année et un c'était truc une des opportunités malheureusement, on a tous été touchés par la pandémie de la Covid et on est encore en plein crise. Et cette année, on a commencé un programme d'apprentissage aussi à distance ici en Tunisie avec la télévision éducative. Et peut-être qu'on peut aller encore plus loin et saisir cette opportunité pour moderniser l'enseignement. Et là, de nouveau, c'est une des possibilités de partenariats que dans d'autres pays ont été qui ont bien réussi à donner des moyens technologiques innovateurs. Quoique les innovations, ce n'est pas que de la technologie. On peut aussi faire des innovations sans technologie, oui. Mais c'est un domaine dans lequel c'est un grand avantage pour les jeunes, pour les enfants, pour avoir des compétences dans le futur et aussi pour l'entreprise. C'est aussi lié, comme je disais tout à l'heure, au futur du travail et au travail du futur. Oui, et cette culture de travail en fait. شنو انتظاراتك من الحكومة فيما يخص الإصلاحات؟ حمزة، القطاع الصحي، إصلاح المنظومة الصحية وأن تكون في مستوى المنظومات العالمية العمومية، رقمنة كل المجال الصحي من ملفات المرضى أو ما شابه، تخصيص ميزانية لصيانة المستشفيات، تشجيع الإطار الطبي والشبه طبي للعمل في المناطق الداخلية. هو محلاهم هذوما الأمنيات، ولكن كي نمشيو على أرض الواقع شنو نلقاو؟ أنا في باب الصحة أرى فما حاجة مهمة ياسر لابد أن تكون موجودة وفي كل القطاعات سواء في التشغيل في البنية التحتية وغيره. اليوم أي إصلاح أول شيء تسمعه يقول لك ميزانية. اليوم أنا ما عنديش ميزانية، ما عنديش فلوس. أما نجموا نقطة بركة تربحنا برشا وقت، ألا وهو البعد الاستشرافي. هل اليوم المؤسسة التونسية ولا الدولة التونسية تغزر الغدوة وبعد غدوة وبعد 10 سنين وبعد 20 سنة؟ لابد أن يكون هنالك وحدات استشرافية في كل المؤسسات. اليوم وزارة الصحة تقوم بالعديد من الأشغال في العديد من المستشفيات، العديد سواء في التوسعة أو سواء في العديد من المنشآت متاعها. أن ننقل فما حادثة تقرب الصورة للحاضرين. في السويد صار ترافو في سبيطار كبير، تم استدعاء وزير الصحة للاستجواب، وقف وزير الصحة يستجوب فيه. شنو الاستجواب؟ قالوا له أنت عطلت مسار هذا المستشفى قرابة 6 شهور كاملين، في الوقت اللي كان ينجم الترافو ياخذ 4 شهور برك. أنا شخصيا نقدم في إيميسيون في EFM اسمها غاسين كاري. وفي اغلب الاوقات كل ما عنده علاقه بالتطور والتكنولوجيا يجيوا لبي نورديك، كل ما عنده علاقه بالاخلاق والتربيه يجيوا لبي نورديك. دونك هذا ماهوش جديد على الناس هذوما اللي كنا نرجعوا القرون التالي نشوفوا كيفاش كانوا وكي نشوفوا اليوم هما مثال يحتذى به في العالم كامل. دونك جوست نوجه شويه سؤالي، هل انه المقترحات هذيا كي تقول لي رقمنه كل المجال الصحي، يعني هل هو ممكن اليوم هذا؟ انا كنت قبيله نقول انا في البانيل تاع حسن هذه كلمه الرقمنه ولات عندي منها الرجي، يعني نحسها انه حاجه ما عندها حتى علاقه بالواقع. يعني تمشي تلقى توا اليوم توا توت سويت فما مستشفى سهلول هنا في سوسه، تمشي تقول واحد مثلا طاحت ساقه الوات،
تقول له كيفاش تعمل وكيفاش تقيد واستنى غادي والكارنيه واعطيني بطاقه تعريف ويمشي للكيشي وراه مشى يفطر هاو جاي. مش على خاطر المستشفى هذا، هو عام على عديد المستشفيات. هل ممكن اليوم هالحلول هذه اللي تظهر لنا دو لا سيونس فيكسيون معناها اليوم تجربة الكوفيد تثبت لنا اني نحن نجم ندخلوا رقمنا الى مؤسسات الصحة. صحيح. اليوم الكوفيد كان في مرحلته الاولى يتعامل معها بالطريقه الكلاسيكيه. ما لازم يجينا فيروس باش انه نعملوا هكا. بعد اذنك لا هذايا انت تنجم لا تستبق قولي. صحيح انت يمكن كلمه الاستباق نتاعي قاعده عندك، لا تستبق قولي. خلينا نكمل. اليوم انا ارى انه تجربه الكوفيد اثبتت انه نجم نغيروا الاستراتيجيه في قرار. اليوم في تجربتنا الاولى نتاع مراحل الكوفيد كنا نتعاملوا بالورقه وبالاليه اللي كنت تحكي فيها بالضبط. الورقه ونهزوا الورقه ونمشي نلقح ونمشي للبيرو الثامن، والبيرو الثامن مشى يتعشى والعشاء تمسخ مريول ومشى يبدل فيه وهلم جر. لكن لما كانت فما اراده سياسيه واراده من الاداره التونسيه المتمثله في وزاره الصحه انه ندخلوا في مجال الرقمنه، تطبق هذا في غضون 10 ايام. ولينا نحكيو على مساجات في التليفون ويجيك مساج وتمشي تعرف موعدك بالضبط والسونتر نتاع التلقيح. اي اذا الاراده تحققت الاليات تخلق. جزء من الاراده تحقق بالضبط. اي جزء صغير على خاطر يعملوا في الفاكسان. بالارقام استاذ اليوم حققنا انه نحن نجمنا نلقحوا بنسبه معتبره. اليوم الاراده، اليوم الحديث ليس عن الاليه. الآلية من بعد النجم والخبراء تجلس والذي سيجيهم الخدمة يجلسوا. أما اليوم الإرادة من التغيير، هل إنه اليوم المؤسسة تريد أن حقا إنه هي تتغير؟ أنا صديق نحكي معاه في مستوى الرقمنة قال لي كلام خوفني. قلت له اليوم علاش لا يعني أبحاث ومراكز بحث ومؤسسات. قال لي يا أخي الماكينة تاخو بو 5 بو خموس. قلت له ايش معناها؟ قال لي نعم هذا راهو يخدم في الإدارة التونسية. قال لي يا أخي أنت تنجم تعطي 5000 الماكينة؟ قلت له لا. قال لي ماكش باش تراها الماكينة في تونس حرفيا. هذا موظف تونسي. إذا نحكي واقع يعني. إذا نحكي واقع اليوم التونسي أو الشاب التونسي ليس له ثقة في المؤسسة. نكونوا واقعيين. اللي في البشاشمه وفي السرايريه يجيوهم الانتخابات تنكونوا واقعيين. تتحب اليوم اللي في رماده يحتمل عمره ما مشى له تيل يغسل لي هو على باج المنظمه باش يحط لي جيم ويقول لي مشكور سيد الرئيس وانا نقول له ميرسي والسلام. اليوم الناس هذوما كيفاش نوجهوا لهم الخدمه حقيقه؟ انا كنت باش نحكي في مساله مهمه أستاذ اللي هي الاستشراف. الوزير اللي استدعاه في السياد قال لهم اليوم انتم الاسبيطار هذا 4 شهور بركة ينجم نعطلوه على خاطر طاقة الاستيعاب اليوم نستحقه كان 1000. أما بعد 20 سنة راهو لو كان ما نوسعوهوش توا لمدة عام بعد 20 سنة باش نقصوا نعملوا ترافو واحد آخر ومش نقطعوا عمل متاع قرابة 100 واحد بركة بعد 20 سنة باش يوليوا 1000. هذا الاستشراف المؤسسي انه يخدم في ترافو على اثر 20 سنه لقدام. استراتيجيه. اليوم يا استاذ القنطره تتقد اليوم بعد 4 سنين يتم توسيعها. تيجي نحكي واقع مو هذه الازمه. اليوم لابد بعث وحده استشراف في كل مؤسسات تونس. القطاع الخاص ابدع في هذا لانه بين قوسين سواردو فلوسه يخافوا من حقه. ومنطق هذا اللي قاعد رائج في برشا بلايص انه اللي يخدم فاسد وراس المال لابد يكون فاسد شجاع ولابد انه يكون يعاقب في الموظفين وباش يطردوا. فاليوم لابد انه يتنغى النظريه هذه نظريه موجوده ولينا نراو فيها في مسلسلات وكل. انا استاذ ارى حاجتين: احداث وحده استشراف والاتكاء على القطاع الخاص لانه مبدع في المساله ذي وما يسالش. اليوم ما قلنا المؤسسه والجمهوريه، اليوم لابد ان المؤسسه الوطنيه تتكئ على المؤسسه الخاصه لاحداث مبادئ الاستشراف والكلنا نبنيو جمهوريه واضحه لاعاده الاعتبار للجمهوريه التونسيه. شكرا ميرسي حمزه. ولو اني انا تقول لك الرقمنه معناها في المجال الصحي كما اللي جاي على الاراء والاجوبه نتاع المتدخلين الشبان اللي عملوا اللي سي شافتهم وانتم معاهم بيان سور. الرقمنه كل المجال الصحي تقول لي نجحت تونس في هذايا، نقول لك في الكوفيد وي صحيح. اولا في الفاكسان على خاطر الفاكسان مهمه وتراو النتائج اليوم انه التلقيح معناه بريسك 5 ملايين مواطن تونسي. ولكن الناس اللي تجي من جندوبه 6 متاع الصباح في الرابطه وشار نيكول
بربي شنو علاقته بالرقمنه ورقمنه المستشفيات؟ يعني مازال العالم بعيد على هذايا. لا ماكش تجاوبني عاد سي بون. باهي، شنو انتظاراتك من الحكومه فيما يخص الاصلاحات النقل؟ مثلا اصلاح البنيه التحتيه، الكياسات والقناطر وغيره، ايجاد مشاكل لاوقات الذروه، نقل عمومي متطور من بين جميع الجهات، وتجديد الاسطول، امكانيه تتبع وسائل النقل العموميه لجميع المواطنين. نعرف شكون خدم ابليكاسيون على هذايا تعطلت في واحده من الوزارات. شنو انتظاراتك من الحكومه فيما يخص الاصلاحات؟ فتح سوق الشغل عن بعد، تشوفوا فيهم الاجوبه. فتح سوق الشغل عن بعد وتسهيلات بالنسبه للقروض، تخفيض نسب الفوائد، تكثيف الدورات التدريبيه المجانيه، رقمنه اجراءات فتح المؤسسه، ايجاد حلول فعاله وغيره. تراو على الاكران النتائج نتاعنا. شنو انتظاراتك من الحكومه فيما يخص الاصلاحات؟ وبالنسبه للاستثمار، تشجيع على الاستثمار خاصه في الفلاحه، التشجيع في قطاع الاعلاميه لانه السبيل الوحيد للنهوض بتونس، تمكين المستثمرين في الخدمات من الكراء المشترك، تشجيع المستثمرين في قطاع الزيوت والألبان والقوارص وغيره اللي تشكو من الصعوبة في التصدير والخزن وتحرير المعاملات التجارية الخارجية. سيدي الوزير، كيفاش ترى الأجوبة هذه من الشبان اللي تسألوا على الإصلاحات الحكومية سواء في الصحة في النقل في الاستثمار وغيره؟ باهي سامي، لازمك تخلي لي الوقت تو باش نبلور فكره على الاقل، خاطر ملي بدينا نخلي لك في الوقت، خاطر ملي بدينا ما حسيت ما عنديش مجال باش نبلور على الاقل فكره. دونك باهي، هو شوف اليوم لازم نفهموا حاجه الكلنا مع بعضنا نتفقوا عليها. نحن راهو اليوم في تونس الكلنا معنيين بجميع هذه المشاكل اللي كنا نحكيو عليها. راهو مادام مازلنا نتكلموا راهي حكومه مسؤوله، معناها راهو غلط. تونس الكلها معنية اليوم بمشاكل تونس. باهي، الحكومات اللي جات في تونس ال10 سنين هذه اللي تعديت، ما فما حتى حكومة كان عندها الوقت الكافي، مش ندخل راهم بعد في النوايا والرغبة والخلفية، حتى حكومة ما كان عندها الوقت الكافي باش تطبق إصلاحات. خاطر شو الإصلاحات راهي تتعمل برامج تو نسمع أنا في الاستشراف في تونس تخدم ما فيك ان بروغرام كانكينال وفما وزارة وخبراء يخدموا. أما أنت وزير ولا عمره 10 شهور يقعد، ولا يجيبوا له الدوسيات البيتة في الوزارة يحطوهم له على الطاولة، هو لو طون اللي قراهم وفهمهم تبدلت الحكومة جات حكومة أخرى عاودنا رجعنا عملنا نفس الحكاية. دوك اليوم خلينا بربي نعملوا وقفة نقفوا اوني كريتيك ونعرفوا مشاكلنا والكلنا اوني انجينيو تبارك الله علينا وعندنا الحلول ونو سوم اون فورس دو بروبوزيسيون. بي والحاجه خلينا نتفاهموا ساعه الاولويات نتاعنا. يا اخي كل واحد فينا اليوم عنده طموح وعنده امكانيات، ويلزم يجي يقول انا هاو طموحي وهاو امكانياتي، يجي نرتب انا توا اولوياتي هذه بالوحده اللي تتماشى مع امكانياتي، ونبدا نطبق بشويه بشويه ونقدم. وكان غلط نعمل تقييم ثم تقويم، خاطر ما فماش انسان ما يغلطش. اللي ما يغلطش هو اللي ما يخدمش. كهو اللي يخدم راهو ينجم يغلط، عنده مساحه. يا اخي كلنا شفنا كالحكايات على الفيسبوك نتاع المعلم اللي حط 1 مع 1 2، 2 مع 2 4، 3 مع 3 6، 4 مع 4 16، ولا يضحكوا عليه. قال لهم راهو جي في اكسبري باش نوريكم انتم ما تشوفوش الصحيح اللي عملتوا الكل وتشوفوني كان كي غلط. سا سي لا بروميير شوز. الحاجة الثانية اللي هي مهمة، نحن اليوم في تونس عملنا لا ترافيرسي دو ديزير، وصلنا يظهر لي النيفو ما يليقش بتونس بكل صدق. خاطر تونس بما فيها من ذكاء انتليجنس وانجازات، خاطر شو واحد كي يغزر التالي يحس تونس عملت برشا حاجات. سي فري كو اليوم ماناش فرحانين. علاش ماناش فرحانين؟ جوستومون الوضعية نتاعنا راه في برشا شعوب راهو تحلم بها، اما مش قاعد نقول راهو لازمنا نقولوا يا نحن طيارات، لا، مي باسكو اوني تري كريتيك تري اكزيجون التوانسه، وديما نطمحوا للافضل. سوف كو في عوض نقعدوا مع بعضنا ونحيوا الانقسامات. خاطر شو راهو تونس كان جات الدنيا دنيا راهي كلمه الوحده تتوحد بها الكلمه. يا اخي نحن قداش في تونس 10 ملايين، ينجم كل واحد فينا يكون مختلف كما يريد، وفما مساحه اوني باسيفيك، فكر كما تحب، عيش كما تحب. حاجه برك
اجا نتفقوا عنا دي غوسورس كيفاش نطوروهم باش لي غوسورس هذوكم يمكنونا باش نعملوا اللي نحنا نطمحوا له ونحبوا عليه. سولون شنو؟ سولون اولويات يتم تحديدها بطريقه عمليه وننطلقوا في العمل. انا شو نقول توا؟ نقول الشوانت في تونس كبيره، وكل مجال في تونس كنا نتكلموا عليه نشاطركم الراي فما فيه اصلاحات لازمها تتعمل، والاصلاح انطلق. لكن est-ce qu'on est dans la bonne direction؟ في مجالات oui nous sommes dans la bonne direction، في مجالات اخرى مازلنا بعاد. اليوم نتصور باش نجموا نقدموا dans la bonne direction في الموضوع نتاعنا نتاع اليوم اللي هو لا جونيس اي لونتربريز. انا شنو نحب نقول؟ عندي كلمه جد باش نقول راهو لا جونيس اليوم si la jeunesse est concernée par l'entreprise, c'est qu'elle veut être aujourd'hui active et écoutée وتكون فاعلة cette jeunesse. parce que jeunesse اليوم عندهم un trait de caractère ما عادش يحبوا يكونوا يتبعوا. ils ne veulent plus subir. on doit les écouter. les jeunes aujourd'hui ils veulent entreprendre. donc مش صحيح وقت اللي نسمعوا نقولوا le jeune il n'entreprend pas. قاعد il entreprend le jeune اما مش قاعد ينجح برشا. وهذا طبيعي في الانتربرونيا انه كي تشوف les entrepreneurs qui ont réussi راهو ils ont réussi au bout du 4e ولا du 5e échec. اما علاش نحن في تونس اليوم الكليما نتاعنا والايكو سيستيم نتاعنا صعيب ياسر باش نوفروا انفستيسمون وفلوس pour un jeune suite à un échec. donc هذاك علاش لازم نقويو في الاكومبانيومون باش اون ريدوي على الاخر النسبه نتاع ليشيك من الاول. خاطر في دول اخرين راهو مثلا ما نحبش نحكي انا على التجارب المقارنه خاطر احنا في تونس، اما في دول اخرين عندهم امكانيات كي يفشل المره الاولى يعاودوا يستثمروا فيه ويعطيوه. نحن لو جون اليوم كي يمشي البي تي اس ويفشل صعيب ياسر باش يلقى اورغانيزم اخر يعاود يمولو. نعطيكم اكزامبل صغير وفي تونس مش اكزامبل لبرا. انا سمعت اون جون حلت انتربريز سمعتها في الراديو قالت راهو بعد كوفيد مريت بمشاكل. عيطت لها شنو المشاكل؟ قالت شريت 4 ماكينات نتاع خياطه وخدمت بالكدا اللي ديبلومي دو لا فورماسيون بروفيسيونيل. خدمت بالكدا وكل شيء في معناتها مشروع نتاع تصميم ازياء وكذا. جي الكوفيد نقصوا العروسات نقصوا الحفلات نقصوا لي زيفينمون طاحت الخدمه. جاوا البي تي اس على لي زيشيونس ما نجمتش تخلص. عملوا لها دي بيناليتي دو روتار. شنو صار؟ ولا اصل الدين انسينيفيون قدام لي بيناليتي دو روتار. دوك تلقى روحها مهده نون سولمون بالافلاس مي اون بلوس ديتر بلاك ليستي. خاطر مع اول حاجه باش توحل، ثاني حاجه ما عادش باش تنجم تقترض مره اخرى. كي كلمت جماعه البي تي اس قالوا لي هذه نطبقوا نحن في اللوائح ما جبناهاش من عندنا، هذا نظام هكا نتاع البنك يمشي هكا. دونك يجي نتكلموا على المشاكل الحقيقيه، يجي نتكلموا على حاجه اخرى. انت لو جون فكره حبيت نقولها قبيله، يجي اليوم يعمل ان باركور باش يوصل يولي انتربرونور. نهار اللي يولي انتربرونور يلقى روحه وحده، ما فماش ايكو سيستيم، ما فماش اكومبانيومون في البروميير كونترا. فما دي جون جينا عملنا لهم مشروع وقانون تاع جيل جديد من الباعثين واعطيناهم تمييز ايجابي باش يعملوا كونترا دو غري اغري مع الدوله وما يمروش بالمنافسه. شو الدوله راهي قاعده تعمل في دي بونز انيشياتيف، وفيك سا اليوم جيل جديد من الباعثين يمروا بصعوبات. بالرغم راهو رفعنا عليهم لوبستاكل الكبير نتاع المنافسه. خاطر في العاده جون وقت اللي يعمل سوميسيون في بروجي يجيو يقولوا له وين التجربه؟ اسكو عملت دي بروجي ان ميم دوغري دو كومبلكسيتي باش نجموا نثقوا فيك نحن باش نعطيوك المشروع هذا؟ يلقى ما عندوش. يقعدوا الشركات اللي عندهم خبره ديما هما يربحوا لابيل دوفر. جينا اش عملنا؟ قلنا جيل جديد من الباعثين باش نعطيهم لا بوسيبيليتي دو كونتراكتي دو غري اغري وفيك سا مروا بصعوبات. دوك شنو نقول انا؟ نقول اول حاجه يلزم نرفعوا القيود. انا نمن وندافع اليوم في الحكومه على انه لا نوفيل دوفيز de l'entrepreneuriat en Tunisie et en particulier de l'entrepreneuriat des jeunes, c'est l'ouverture. Tout est permis. يلزم نقولوا لهم هاو شنو الممنوع. ما عادش نقولوا لهم راو انت لازمك تاخذ رخصه وكي تشارج ويجي صب ورقه وجيب دوسي وارجع غدوه. لا، فما 4 مجالات pour des raisons de sécurité. نجمو ناخذوا ليكزامبل ما نعرفش انا نتاع لي برودوي المخدرات ولا نتاع حاجات ممنوعه بور دي ريزون
لوجيك نقولوا هذا سي انتردي، الباقي كل تو تي بيرمي. جو ليبير لينيسياتيف. هو هذا اللي لازم يصير اليوم في تونس، و on n'a pas le choix. Si on ne fait pas ça, on ne va pas avancer. Donc اليوم راهو il faut le faire. وانا كعضو حكومه اليوم ونمن اللي الحكومه هذه عندها درجه عاليه من الانفتاح، نحن ان شاء الله باذن الله السميع العليم on va le faire. اما حاجه برك نحب نقولها ومن بعد ميرسي اللي سمعتوني، ما سي امبورطون دونشيني. شوف اليوم un ministre il a un mandat où il doit comprendre qu'il est là pour un mandat, où il doit dans une logique prospective كما كان يحكي صديقي يفهم اللي les décisions qu'il va prendre aujourd'hui, il va engager les finances publiques. Donc, يلزم يكون عنده un souci، يلزم يكون قلق من ناحية تنفيذ اختياراته وتوجهاته، خاطر باش تتسبب في مصاريف عمومية باش يتحملها الكونتريبيوابل والمواطن التونسي. دوك كيفاش نضمن أنا اليوم اللي السياسات العمومية اللي أنا باش نصحح عليها باش تطبق وتنجح؟ خاطر لازم السياسات هذيك تجي من عند المعنيين بالأمر، تجي من عند المؤسسة وتجي من عند لو جون. يلزم هو يقول لي شنو يحب باش انا نكون فاسيليتاتور ان اوتي نصحح ونقول له هاني مكنتك من شنو تحب تفضل اختم. من بعد مده نعملوا تقييم ونشوفوا شنو لازم نبدلوا اي اون افونس. هذا هو التوجه اليوم اللي ان شاء الله نحن كحكومه باش نمشيو فيه. ليبيري لو بوتنسيال دي جون، لي زيدي. راهو قاعدين نخدموا على برامج نتاع تمويل اللي فيهم الدوله elle prend le risque مش le jeune. كما كنت تحكي سيادتك قبيله طبيعي une banque commerciale تحب على une garantie، اما فما des fonds qui sont financés par l'État اللي الدوله تاخذ فيهم لو ريسك، ومش مشكله كما ترجعش الفلوس، المهم الجون هذاك ينجح. كان رجعت الفلوس حاجه باهيه، علاش؟ خاطر باش نعاودوا ناخذوا الفلوس هذيك ونمولوا بها مشاريع اخرى. اما نحن قاعدين نميزيو على شباب اليوم نجم نقول لك في برامج وآليات التشغيل فما أكثر من 400 مليون دينار يتعطاو كل عام للشباب باش يمولوا مشاريع من غير ضمانات. يعني الدولة اللي اون تران دونتربروندر، اما الدولة مقصرة في حاجتين. مقصرة الحاجة الأولانية اللي هي قاعدة تقرر في بلاصة الشباب كيفاش يعملوا الاستثمار وشنو هي تشجع. هذه حاجة الدولة ما هيش وصية اليوم على شباب، يلزم تحللهم الانيشيتيف وتحللهم فضاء المبادرة باش يجي الإبداع والابتكار. هذه لا بروميير شوز. لا دوزيام شوز اللي لازمنا نتحسنوا فيها شويه هي وقت اللي لو جون يباس باغ اون ديفيكولتي il y a un genou à terre، لازم نعاونوه. مش نقولوا ليه tu as eu ta chance انت وساي باش تخليو عليك، كيما بوك ولا امك يعطيوك فلوس باش تستثمر، انت تمر بصعوبات بوك يبيع كرهبته ويجيب لك الفلوس وانت تحشم تقول يا بابا انا بابا بيع كرهبته باش مشيت نقرا في الخارج، تحشم تقول بابا بيع كرهبته باش انا نعمل. الدوله لازم تعمل هكاك. ميرسي. شكرا ليك. يظهر لي واضح اللي احنا من خلال الاسئله هذه حاولنا انه نطرحوا هالاسئله مره اخرى على السيد الوزير. وان فيت يفو فوار ممكن الحاجات كيما يشوفهم الشاب، سيتادير انت خديت الاكزامبل نتاع البنيه اللي تسمعها في الراديو وعلى الصعوبات نتاعها، باش انك تعمل التجربه هذه وتعممها وتشوف الصعوبات الموجوده في مختلف الميادين مع الشبان وميم لي موان جون. فما ناس تبدا مشاريع في 50 و60 سي بيان سا، يعني نخرجوا من الثقافه، معناها تحب تخرج من ثقافه المسمار في حيط، نجم يستقيل ولا انه تجربه حبت تتعمل في تونس ولكنها ما نجحتش ياسر، باش انك تشجع الناس انهم يخرجوا من الخدم ومن الوظيفه العموميه وتشجعهم يعملوا مشروع ميم لي موان جون. معناها نقصد انه يفو سو ماتر في بقعتهم هما، سيتادير يفو سو ماتر في بقعه حد يحب يطلع ورقه من لي نخبي، يحب ا ديستانس يكري اون سوسيتي كيما يشوف العالم كامل، كما يشوف العالم مش زيلندا الجديدة والكندا والدنمارك، راه رواندا وعمان ومصر والمغرب وغيره. يعني يفو سو ماتر في بقعة الناس اللي هي تمشي للإدارات اللي هي معاناة كبيرة باش أنك تمشي. نخدم شخصيا على المشاريع ونرى فيهم كل يوم في لي تورناج ونراو في لي بورتري نتاع الناس اللي يقول لك راهو هذه الإدارة
عمرها ما جاوبتني. هذه الإدارة سكرت باب وجه في قدامي أوراق وملفات وحاجات معقدة ياسر. يفو كومونسي باغ سا. أنك أنت سي ناصر الدين كما في أول المداخلة نتاعك قلت أنه أول حاجة لازم نخموا فيها، لازم نخموا أنه إذا كان ما نعملوش هذا راهو العالم اللي قاعد يبعد باش يبعد أكثر علينا. اكزاكتومون. حمزة باش نعطيك دقيقتين باش تجاوبني. حسب رايك شنو اهم الاستثمارات اللي تنجم تحسن التنميه في الجهات؟ هذا اهم مشروط. مشروط باش؟ سؤال مشروط بالوقت. حليب وياغورت. اهم الاستثمارات نعرفش كان تظهر الاجابه. السياحه والانتاج المحلي. يعني الشوبان يراو انه شنو الحاجات اللي لازم توجد في عديد المناطق. يقولوا انه السياحه عفوا الانتاج المحلي، في الفلاحه والطاقات البديله، الاستثمار في المجال التكنولوجي. شو قد ترجع من مره كلمه الاستثمار في المجال التكنولوجي والرقمنه. كل جهه ترتكز على مواردها المتميزه ومنها المنطلق للتحسين والاستغلال، ولهذا برشا بلدان بدات تعمل فيه دوبوي دي ديزين داني، انه تخلق المدينه في وسط البلاد واللي هي المدينه تستقطب السياح ويمشيوا لها، وبالطبيعه الكري هيك اللي في دونترينمون ويتوسع النشاط الاقتصادي. تحسن الطرقات وجماليه المدينه، العمل على الطاقه المتجدده ان شاء الله حتى حد بيعرضها، استغلال الموارد الطبيعيه الموجوده في الجهات، تشجيع المؤسسات الناشئه الستارت اب، تركيب السيارات وسرعه قطاع غيار السيارات. هذا موجود معناها في عديد المناطق، ويراو علاش الناس ترجع لهذا ويعاود، خاطر يعرف انه في بعض المناطق هي من معناها لي زاكتيفيتي جوتوز، يعني اللي تجيب خدامه وتخدم برشا ناس من اصحابهم وفي الجهه وغيره. انا في اجابتي على السؤال هذايا باش نتذكر اول حصه قريت فيها ثقافه المؤسسه باعتباري جوريست. اول ملاحظه كتبها لنا البروف على السبوره كلمه رائعه، يقول لك تخطيط خاطئ هو تخطيط للفشل. اليوم انا مراش انه فما مجال هو الاحسن ومجال هو الافضل ومجال هو احسن واحد باش يستثمر. في تصوري هذه عقليه الثمانينات، انه ما يعبر عليه النمذجه، انه نعملوا نموذج اقتصادي وذي اكمل ما يكون، وراو لازم العباد تنحو على نحوه. لا، انا رأى انه كل رقعه جغرافيه عندها خصوصيه استثماراتها الذاتيه، وكل شخص عنده مهاراته الذاتيه باش تخليه يخدم مجال معين. اما اني انا نجي نقول راي تونس الكل لازمها المجال هذا الاستثمار، والافراد لازمهم المجال هذا الاستثمار باش ينجحوا، انا نرى هذا هو صنع موديل واحد بركه يولي، اعذروني في الكلمه، سيري كسرونات. لا، لابد على الشاب انه يعرف مهاراته بالضبط، محيطه دراسه جيده لمحيطه باش ينجم يبني، باش ينجم يقدم. لاني انا اذا نتحط في بلاصه مش بلاصتي والا نعمل عمليه انتساخ، وتكون انتساخ غير جميل، انتساخ لتجربه مقابله، فتلقائيا انا مش باش نكون حمزه، باش يكون اسمي حمزه لكن بعقليه فؤاد، حمزه بعقليه ممدوح، حمزه بعقليه اكس. كل واحد لابد ان يخوض تجربته. هذاك علاش اليوم تونس قاعده تعاني، على خاطر نريد أن نستحضر عقول الثمانينات، لأنهم صوروهم لنا هؤلاء رجال الدولة، لابد رجل الدولة يكون هكا ويكون هكا يكون هكا. لا، أنا عجبني ياسر صديقي سيد الوزير، رائع، تكلم ببساطة، سمعها في الإذاعة قال لها إجابة حذية، عقلية جديدة، تفاعل جاي سمعها بعقلية أخرى. بالمناسبة تفاعل مع سيد الوزير، عنا صديقتنا اللي تربي في النحل، راهو قتلوا لها النحل متاعها بالمبيدات من الفوق، التوا راهي قاعده تخلص في الليزينج. كان فما امكانيه في اطار تطبيق اهداف المنتدى هذايا لو كانت تستقبلوها زاده وتسمعوها فقط لانه قاعده تعبه. وعلاش هي بالذات؟ لانه هذيك اللي نعرفها. كان نعرف واحده اخرى نبعث. انا نعرف كان هذيك مئات نعرف. تفضل سيد الوزير. سامي انا كي حكيت مع لوخيان في البي تي اس حكينا على اون سوليوشن جلوبال. راهو علاش؟ خاطر قاعدين نلوجوا على اون سوليوشن جوريديك، ويلزم مجلس المؤسسه يجتمع ويقرر اللي راهو العامين اللي تعداو نتاع كوفيد سي اون كاتاستروف، واللي لي بيناليتي دو روتار نتاع العباد اللي ما خلصوش وقتها صحيح. الكلهم ils sont absorbés par ce caractère de catastrophe ويفسخوا للعباد الكل.
راه مش تكلمنا بور تريتي، هي بوتيتر كانت مناسبه باش بالمناسبه ذيك نتفطنوا للمشكل. مي لابروش نتاعنا راهو اون فا ريزودر لو بروبليم دون مانيير جلوبال. اما نحب انا زاد نجاوب كيما حمزه، ما عرفش كي تكمل هو ولا لا، على الاستثمار المثالي في خذي اكثر من دقيقتين دونك كمل. دونك اون فيت هو نحن كيفاش قاعدين نخدموا سامي توا مقاربه سهله برشا. انا مشيت لبني متير، جاوني شباب في بني متير قالوا لي سيد الوزير احنا راهو تولدنا في الغابه وعشنا في الغابه وكبرنا في الغابه ونعرفوا الثروه نتاع الغابه والبوتنسيال نتاعها، هذا من شيره. ومن الشيره الاخرى قالوا لي راهو السنه عام 2021 رقم قياسي في الحرائق في الغابات في الشمال الغربي. قالوا لي ونحن نعرفوا خاطر نعيشوا لهنا اللي 90% منها طابع اجرامي لزوز اسباب. سبب باش ناس تتوسع بعد ما تحرق الارض وتعملها فلاح، وسبب اخر خاطر ناس تحب على حطب. فقالوا لي نحن اليوم نحبوا نستثمروا في المساحه الغابيه، اما فما قانون تاع حمايه الغابات معقد ويعطل فينا. قلت لهم انا نفهم الموضوع ونرجع لكم. مشيت نشوف نلقى فما ناس تحصلوا على تراخيص ويخدموا في الغابه وعندهم لي زوتوريزاسيون وناجحين وطاقه تشغيليه كبيره. دونك باش نعملوا؟ برمجنا لقاء مع السيد وزير الفلاحه مع المسؤولين باش نحطوا لو كيت تاع الناس هذوكم اللي خذاو اوتوريزاسيون وننشروه، نقولوا ها واش عملوا باش خذاو الاوتوريزاسيون. اي واحد يحب ياخذ اوتوريزاسيون يعمل كيفه. معليش خاطر فما مجالات ما نجموش نحلوهم، لازم ديما اون غارونتي الحمايه نتاعهم اللي منهم الغابات الليتورال المحيط البيئه هذا الكل. هذا باش نقول لك علاش انا خذيت اكزامبل نتاع بني متير. على خاطر كل جهه عندها ان بوتنسيال، واذا تحب الاستثمار نتاع الشباب ينجح في الجهه هذيك يلزم يكون يمشي مع البوتنسيال نتاعها. كيما توا مثلا يا اون سيمين شفنا الكل في الرائد الرسمي هبطنا اوامر مراسيم رئاسيه ترخص في تركيز 5 محطات نتاع انتاج الطاقه الكهربائيه بالطاقه الشمسيه. هذا نشوفوهم وين هذوما؟ علاش؟ خاطر المناطق هذوما اللي باش تركز فيهم الطاقه الشمسيه ذي غدوه ينجموا يوليو مساحه نتاع استثمار في المجالات هذه. على خاطر الشاب هذاك غدوه يعرف روحه هو كان باش يخدم في اون بياس اللي يتم استعمالها في الشان هذيك دو برودكسيون عنده كليون، وذاك باش يشجع عن بعد زاده في انه في كل دار في البلايص هذوكم نجموا نحطوا طاقه شمسيه، خاطر الناس باش يولي عندها غادي المعرفه نتاع الصنعه هذيك. دوك اللي نحب نقولوا يلزم نركزوا اليوم على لابروش هذه سيكتوريال نتاع لي باسان دومبلوا ونشوفوا كل جهه. خاطر شوف في تونس راه كل 50 كيلومتر عندك ان ميكرو كليما، وكل جهه عندها الخصوصيات نتاعها، وكل جهه عندها الثروه نتاعها، وكل جهه عندها البوتنسيال نتاعها. هذاك علاش راهو اللي نجم ينجح في تونس الكبرى ماهوش هو اللي باش ينجح في الجنوب، ماهوش هو اللي باش ينجح في الشمال الغربي. اكيد. شكرا. Madame Viviani, je vais vous poser une question concernant la citoyenneté. Est-ce qu'aujourd'hui, quand on évoque le problème de l'enseignement, surtout primaire et secondaire, peut-être on se retrouve avec des chiffres un peu alarmants concernant la violence. On évoque toujours ce problème. Est-ce qu'on a peut-être besoin d'avoir une matière dans l'enseignement qui s'appelle la citoyenneté? Comment éduquer ces enfants et ces jeunes sur des principes et des bases? Je pense que dans d'autres pays, il y a cette expérience. La citoyenneté, est-ce que vous proposez, c'est-à-dire des matières, des axes, des stratégies avec votre partenaire concernant ça, concernant les programmes, surtout les programmes d'enseignement dans le cadre de l'enseignement primaire ou secondaire? Oui, effectivement, c'est extrêmement important quand on parle de la qualité. Ce n'est pas seulement des connaissances en lecture, écriture ou calcul qui seront des connaissances de base. Comme je disais tout à l'heure, il y a aussi tout le travail à faire sur les compétences de vie.
ce qu'en anglais parfois on appelle des life skills. Et dans les compétences de vie, il y a la citoyenneté, il y a aussi le respect de l'environnement. Donc, il y a un monde en évolution dans lequel on vit tous ensemble, ce qu'on appelle souvent l'éducation globale, c'est-à-dire vivre dans la globalité d'un monde qui est de plus en plus connecté, pas seulement d'une manière par rapport à la proximité physique, géographique, mais aussi digitale. Et pour revenir sur ce que je disais tout à l'heure, la technologie, le numérique nous donne des possibilités très importantes pour échanger, pour mettre l'éducation aussi dans un contexte d'apprendre un peu plus que seulement les connaissances de base, mais c'est aussi parfois un risque parce qu'il faut savoir le faire. Il faut aussi qu'on parle de la violence. Nous, à l'UNICEF, on a essayé concernés par tout ce qui est la violence aussi en ligne, par exemple. C'est un domaine dans lequel il faut travailler avec les enfants, avec les jeunes, pour les aider aussi à se protéger et travailler avec eux pour trouver des réponses avec les systèmes d'éducation actuels et les systèmes d'éducation qu'on veut créer dans ce pays. Chaque pays doit définir des politiques d'investissement, d'éducation. Et parmi ces politiques, et c'est une opportunité maintenant avec tous les discours qu'on a entendus ces jours, les réformes qui sont en train d'être menées, de saisir ces dialogues et avec les jeunes, les enfants et les institutions politiques, y compris avec le ministère de l'Éducation pour avancer dans ces domaines, par exemple. به حمزة باش تجاوبني على سؤالك باش نحط لك الكرونو باش اني ما نظلمكش وما تظلمنيش خاطر ما عادش عندي برشا وقت لانه باش ناخذ لي رياكسيون زاده نتاع الحضور. نحكيو برشا على دور الشباب وكيفاش الشباب يكون موجود في الحياه السياسيه والحياه العامه في بلاده ويكون هو كذلك مساهم في خلق اصلاحات وضوابط وغيره. كيفاش ترى انت هالامال هذيا نتاع الشباب باش يكون موجود وباش يكون عنصر فاعل وعنصر يحرك الاحداث كما نقولوا في الفيكسيون ماهوش جوست متفرج؟ انا نحب نقول نسبه باش تكون صدمه للحاضرين. نسبه المشاركين في الحياه المدنيه والمجتمعيه في تونس، تعرف قديش في اخر احصاء عملوا المرصد الوطني للشباب 6.4 فقط من الشباب التونسي هو ناشط. ريت النسبه ذي صغيره، اما اي مشروع سياسي لما يعملوا مبحث الانطلاق ترى مجموعة شباب واقف، إشهار واستشهار لشيء تلقى مجموعة شباب واقف. اليوم الشباب جعلوه ماركة يراد به أن يعكس تشبيه تلك المؤسسة. كيفاش باش يكون؟ أول شيء لابد أن نعمل أنه الشباب يحس بالانتماء، يحس اللي هو مش سلعة، يحس اللي هو ما يتسمصرش بيه. هذا أول شيء. ثاني شيء لابد أن يسمع منه. لابد اليوم أنه نسمعوا اللي في التخوم الشباب. اليوم بالمناسبة قوت البارحين كنت مشارك في تأسيس اللجنة الأولى للوكالة الوطنية للتطوع، واللي هي ستكون نواة مركزية لمجموعة وحدات جهوية محلية في الولايات. اليوم الشباب يحب شكون يسمعوا. اسمعوا الشباب، اسمعوا الشباب، لكن بسماع مش سماع نتاع تصاور، ولكن سماع جدي. اسمعوه مشاكله وشنو هي الحلول اللي يحب يقدمها. اليوم لو كان جيب خبراء العالم الكل ما ينجموش يحلوا الوضعية اللي شباب حلها في عين جنان. 2019 في عين جنان الشباب نتاع عين جنان خرجوا رفعوا العلامات الجزائرية مطالبة بالدخول القطر الجزائري. يعني هذه مسألة أمن قومي لو كان ننظروا لها بالبعد الاستراتيجي. أم تعرف شكون حلها شباب سبيتلة، لأنهم يقربوا الشباب عين جبان ومشاو يحكيوا معاهم، أعطيهم الثقة في أرواحهم يقدموا الحلول. أنا إعادة الاعتبار، الانتماء، يحسوا بانتمائهم لتونس، يحس لي تونس متاعه. كيفاش؟ إنه الآراء اللي يقولها في الندوات أو المؤتمرات أو يبعثها على أي شيء مش يراها أوراق وإحصائيات، ولكن يراها على أرض الواقع. يولي هو وحده يدافع عليها، كيف ما يدافع على داره ما ترميش زبلة حشاكم. يولي في الشارع يدافع لأنه يحس بالانتماء. الانتماء إيجال مشاركة مدنية فاعلة للشباب. شكرا.
سيد الوزير، هل أنه اليوم هناك مكانة للشباب في الحكومة؟ هو سؤال يظهر واسع ويظهر هكا ستاندار شوية، ولكنه مش معناها نقولوا احنا باش نجيبوا وزراء شبان، او انه باش نتلهوا بمشاكل الشباب، او انه الشباب اولويه، او انه باش نجلسوا معاه في تابلو روند ونقولوا كيفاش نقرروا مشاكل وكيفاش نقربوا له. كيفاش ينجم يكون الشباب معناها عنصر فاعل في قرارات الحكومه ويبني معاها شنو تحب تعمل في استراتيجيه الدوله؟ شكرا سامي على السؤال هذا. هو في الحقيقه انا ديما عندي كلمه نقولها، نقول جو سوي اوبورتونيست جو لو ريفونديك. اليوم كان واحد يحب ينجح ما ينجم ينجحه كان الشباب. دونك اليوم الشباب ولا يعرف معناتها بوتيتر الحكايه سهلت علينا نحن، خاطر عملوهم له الكل، تصوروا بيه وكذبوا عليه وجابوه وهزوه وخدموا بيه سيء ولا يعرفك. تو انا البارح استقبلت 3 شبان في مكتبي في الوزاره بخاطر جيساي دو ريبوندر شويه من الطلبات اللي تجيني. كيفاش سيليكسيوني؟ يجيوني طلبات اللي نشوفوا نقول له انا وحتى على لينكد ان نوريك، تجيني دوموند يقول لي عندي فكره، نقول له اعمل لي ان بابيي، يعمل لي ان بابيي نجاوب نقول له راهو سي جينيرال راه ما لقيتش فيه حاجه سيريوز، اساي دو كروزي ان بو بلوس. واللي نشوفوا عنده جديه ومعناها عمل ان ايفور انتريسون، خاطر لازم الشاب يفهم زاد حاجه، راهو نتكلموا معاه بصراحه. شو نقول له؟ نقول له راهي مش نعيط لك خاطر متعاطف معاك، راه تو دو اسومي اللي انت ساعات راه فكرتك ما تقنعش، ارجع اخدم عليها وزيد طورها باش تقنع. سي بيان لو فيت انك تجاوب وتتواصل معاه، هذه حاجه بيان سور نجاوب، حاجه باهيه وحاجه داخله في المهام نتاعك اللي ربما برشا ناس ما كانوش فاهمين هذايا، واللي احنا كي نقارنوا بالاوكسيدون ونراو انه كيفاش اكسيسيبل الوزير ويطلع في الترام ويمشي على بسكليت وتو سا، مانيش نطلب منك هذا، ولكن كذلك اني سي بيان انك تتواصل معاه وتقنعه ويعرف وين اخطاء، وقت يكون عنده حاجه ريفوليسيونير ظهرت لك ولا متميزه فتقوله له زاده. اي نقول له حتى مش لازم تكون معناها متميزه برشا، مع الاقل قلت لهم انا حتى في بني متير قلت لهم راهو لازم تفهموا زاد انتوما وقت اللي تجيبوا فكره تكون الفكره نتاعكم غير مقنعه ولا غير مقبوله ولا غير قابله للتطبيق، ما يلزمش راهو تقولوا ليه الحكومه تحط في العصا في العجله، لازم ترجعوا تخدموا انتم وتثنيوا الركبه وتطوروا الفكره نتاعكم. كيما كي نتكلم مع جماعه على البي تي اس نقول لهم راهو كي تحطوا ندخل انا نشوف في ستاتيستيك نلقى 5000 دوموند دو كريدي ديبوزي، نلقى 4000 اتوديي، قلت لهم ساعه الميل هذاك ماهوش اتوديي وين مشى؟ وفي ال 4000 اتوديي نلقى 1200 اكسبتي، قلت لهم هكا 2800 علاش مرفوضين؟ ليه مش علاش مرفوضين، اما يلزمك تعيط لهم وتقول له هاو علاش رفضت لك وهاو شنو لازمك تبدل وهاو شنو لازمك تحسن. مع العلم انه الاداره لازمها تجاوب، يلزم تجاوب. دونك انا شو نقول اليوم؟ نقول شوف الحكومه هذيا ولا إجابة على سؤالي دور الشباب في الحكومه. شوف الحكومه هذه كما اي حكومه اخرى اليوم لازم تفهم الشباب التونسي راه ولا قادر باش يطيح حكومات، وقادر باش يقول لا، وقادر باش يحرجك، وقادر باش يقيم عليك الحجه بالديالوج وبالإيشانج. ما عادش راهو كالشباب اللي اكتسبوا تجربه كبيره في وقت صغير وعندهم اكسي للمعلومات ويميتريز لي لونغ وينجموا يقراوا كتبه، وفما شبان معناه ينجم يجيك يقول لك انا راني قريت كتبه ونعرف التنظير اللي باش تنظر وانت راه عندي عليه الاجوبه. هذيك علاش انا ديما نرجع شو نقول كان الحكومه تحب تنجح شنو هي تشوف القوى المؤثره في المجتمع التونسي اليوم. القوى المؤثره في المجتمع التونسي اليوم اللي هي الشباب، المؤسسات، لي بارتنير سوسيو، الناس هذوما الكل لازم نقعدوا معاهم، ما عادش نتعاملوا معاهم بعقليه نحن حكومه باش نقرروا وانتم باش تطبقوا، سوني بلو بوسيبل. يلزم اليوم نسمعوا الشباب شنو يحب ونسرحوه باي اليات. الاليات شوف اول حاجه نعرف، هي انت قلت قبيله ولات تبان كاينها كلمه معناها جيب لالرجي، عندي حساسيه منها. اما يفو يوتيليزي لي مويان، اما يفو يوتيليزي لي مويان تكنولوجيك، حتى كان راهو اون فا با ديفلوبي. مثلا انا شفت البارح وزير الشؤون الاجتماعيه اللي نحييه سي مالك الزاهي عمل ان سونداج على لوفيس دي تونيزيان ا ليترونجي، حطوا اون ليني وقال نحب نسمع مقترحات التوانسه في الخارج.
إلي فونكسيونيل تنجم تدخلوا تشوفوه. دوك أي عبد باش يدخل باش يحط المقترحات نتاعو. تقول لي أنت من بعد زعما باش يقراهم هو، يا خويا ذيك كانوا هو ذكي ويحب ينجح تو يقراهم ويسمعهم ويطبقهم، كان هو يعمل فيه سينما تو يفيقوا به. لخاطر تظهر لنا انه حوار الشباب هو نسمعوا فيه عنا، انا شخصيا من اللي كنت في الابتدائي نسمع فيه حوار مع الشباب، به انا هو شباب وكيفاش وشنو هو كيفاش تخاطبوا الشباب هذا، تخاطبوا اترافير دي زابليكاسيون، اترافير انك تستقبلوا، انك تسمع اقتراحاته، انك تجاوبوا كيما انت تجاوبوا غيرك. شوف هذا حوار مثلا مع شباب. شوف لي زوتي الكل اللي سون لا، فما راهو دي ليدور دوبينيون، فما عباد اليوم مؤثرين قاعدين نسمعوا فيهم، مانيش قاعدين في البيروات. راهو انا كان معناتها الحقيقه معناها تشوف كل يوم في بلاصه، نمشي لمراكز التكوين نقعد مع لي جون في الطاوله نفطر معاهم، نقول لهم يا اخي كل يوم يعمل لكم ماكله هكا، ولا اليوم خاطر جيت انا، ونقول لمدير السونتر نقول له اليوم راني جيت غدوه راني باش نرجع، وما نرجعش انا نكلم رئيس الوكاله يرجع هو وانا نمشي لبلاصه اخرى. علاش؟ على خاطر تولي كانوا سون بون اليوم راهو. اما اليوم ما نجموش راهو نعملوا رواحنا وزن سمعت وزن ما سمعتش، خاطر كان تحب تجيب نتيجه تو ناس نجم تصبر عليك راهو شهر شهرين ثلاثه، مي ابخي طالبك ومن بعد شو يقول لك ما عادش تنجم راهو تقول انا مازال اش عملت، هيك اش عملت بالملموس كونكريتمون كيسكو تو افي. دونك كان عندك اون لوجيك دو فير راهو لا فيريتي فا تو راترابي تري فيت في بوست اللي ما تنجمش تكذب فيه وما تنجمش تخبي فيه. دونك علاش نقول لك اليوم راهو مش الشباب عنده مكانه، نحن الهوني ما نجموا نكونوا موجودين كان بشباب ولا شباب. اما هاو النقطه المهمه كيل فو سوليني، يلزم صراحه، خاطر ينجم راهو الشاب اليوم توفر له كل شيء في تونس، اما يقول لك جي كوميم انفي دو بارتير اي ديسيي، il ne faut pas le dénigrer. يا اخي انت اليوم في فرنسا كان تمشي تشوف في اوراسموس قداش من شاب يمشي يسافر ويقرا في استراليا وفي اليابان وفي امريكا، مالا خاطر هما معناتها وضعيتهم خايبه ولا سيئه؟ لا لا ليه سي دي بروغرام ديشانج. معناتها راهو لو فيت دو فولوار بارتير سو ني با اون موفيز شوز، راهو معناتها بالعكس ça fait partie de son processus. هو على خاطر التوانسه فما ارقام توجعهم كي يشوف انه في 5 سنين 39,000 انجينيور مشاو و3000 طبيب وغيره، يقول لك هذوكم اللي يرى فيهم هو اصحابه وعائلته، يقول لك مشاو هما يعني عباد دي كومبيتون. مي تعرف شو نقول انا سامي؟ نقول حاجه مهمه برشا، انا نقول حاجه مهمه برشا. وقت اللي نحن في تونس الكليما نتاعنا والايكو سيستيم ما عادش ينجم يكون اتراكتيف للعباد هذوك، راهو سي اون رياكسيون معناتها فيزيك طبيعيه ناتوريل. كان عندك ان شون مانيتيك بور اتر اتراكتيف باش تشد العباد باش يقعدوا، راهو باش يقعدوا. كان تو ني بلو اتراكتيف راهو باش يمشيو. كيما واحد يخدم في خدمه ما عادش تساعدوا. اما الحاجه الباهيه شنو؟ الحاجه الباهيه اللي السيكل هذا ماهوش ان سيكل ديفينيتيف، فيه دي زالي روتور. دونك فما دي روتومبي. انت كان تشوف تو مثلا التحويلات اللي جات من عند التوانسه في الخارج حاجه ممتازه، تعمل 66 كيف، واللي يمشي راه بوتيتر يفا ريفونير افيك ان بروجي افيك اون ايدي افيك ان انفستيسمون. دوك حاجه باهيه، حاجه تفرح، تخلي التوانسه بالعكس اللي يقراوا اليوم في الفاك دانجينيور، اللي ساعات يجي واحد يحب يزرع فيه الياس ويقول له اسمع بربي تقرا مهندس انت وين باش توصل؟ يقول والله في اسوء الحالات، في اسوء الحالات الدبلوم هذا نتاع الفاك التونسيه نتاع الهندسه قاعدين يقبلوا به لبرا ونجم نخرج نخدم. دونك يقعد موتيفي. اما ما يلزمش نقعدوا غادي، يلزم نحلوا البيبان باش نخليوه هو وقت اللي يمشي خاطر اختار، مش يمشي خاطر ملقاش، مش يمشي خاطر ملقاش مساحه، لا يمشي خاطر اختار. اما الحريه، نحن اليوم على شنو نناضلوا على لا ليبر سيركولاسيون، على الحريه للجميع. ساعات كي نسمعوا تونسي كاليفيي ورفزوا له فيزا، فيسبوك كامل اللي اندينيي. Comment vous avez osé refuser un visa à un cadre tunisien ou à un avocat ou à un médecin ou à un journaliste? Kifesh, on a le droit de circuler librement, kifna kifkom. Donc, on le revendique. Mais j'aime qu'on schizophrène. On le revendique, lorsqu'on accède, on dit kifesh. Tu plaques, tu as des parents, ils sont fiers. والله ولدي عمل l'entretien par internet où il a été recruté par une boîte en France où c'est l'école tunisienne et c'est la compétence tunisienne. تقول له انت ما تهمكش ما تغشش خاطر ولدك مشى،
ليه يقول لك تو يعمل راس مال ويعمل كومبيتونس ويرجع يحل بوطه في ويجرب. تونس وينجح وي. ميرسي بوكو. il faut tout pour faire un monde. صحيح. كا؟ به خلينا ناخذ التدخلات من خلال الاسئله. به تفضل سيدي. ربي جوست انا جو سوليني حاجه اسئله ماهيش طويله ياسر خلينا ناخذوا لا انا مش نطرح اسئله اكثر منه مش نعمل تيمونياج صغير على 3 ايام اللي حضرتهم اللي جيت حضرتهم وكيما زملائي كله مع لورزمون القاعه ماهيش مليانه كيما لي بانيل الاخرين حتى لي بانيل الكل بكل انتباه وانا فرحان اللي قعدت لاخر وقت وسمعت على الاقل روحت بحاجه ايجابيه لانه قبل الكل الحقيقه جيت انا معمر وراسي عندي فيه 70 مشكله كملت عليهم 30 ومش نروح به مش نروح كل امانه نقول لكم معناها تيموناج على اللي صار. نحب هالملتقيات هذيا الحق تتبدل يزي من يقعد انا بكري في بانيل حضرت كاني نتفرج في بلاتو في التلفزه سكرت التلفزه في الدار جيت نتفرج فيها هوني قدامي. سامحوني في الملاحظه هذيا بالله سامحوني بربي الله غالب هذاك باش نتكلم بكل صراحه. انا راني صاحب مؤسسه وانا راني عندي شباب يخدموا معايا والشباب قاعد نتحاور معهم كل يوم قاعد ينميوا معايا في المؤسسه. راني عندي اولادي شباب رغم الشباب هذوما كلهم اولادنا اولادي لكن ثم حاجه ما نعملوش القطيعه بين الشباب وبين الكهول كما عملنا بين المساواه بين المراه والرجل. انا الشباب اللي هما اولادنا هذا يلزمنا نحتويهم يلزمنا ناخذوهم. نعرف في العاده الاب صاحب رب العائله تلقاه عنده معناها دولاب عنده في تجاره ولا في صناعه ولا في خدمه تلقاه ما ينجمش يسيب المقود من اول نهار حتى ساعه يجرب انا هو من واحد من اولاده اللي نجم يامنوا عليك الامانه ذيك بالشده. انا نحب تحياتي تو للشباب وانا حقيقه كنت فرحان ياسر اللي وطمنت على بلادنا اللي فيها شباب مثل الشباب اللي سمعتهم في اللي بانيل اللي فاتوا تبارك الله عليهم. وعندنا لو ندخلوا لبلادنا العماق بلادنا تو نلقى هيك اللي يسرح بالجمال في الصحراء هذاك عنده قاعد فيه في البلاد ويعمل بلاد ونجم نقويه ونقوي له ونعمل له مشروع واللي يصنع في واللي تقرا وتعلم التكنولوجيا ويصنع في حاجات عندنا مخزون ما شاء الله. مشكور ابني شكرا. الوزير نقول ابني الوزير ما نقولش فهمتي مشكور جدا. وهذا اللي لازم يصير تتبدل العقليه نتاع انه يجيبوا المره الجايه ملتقى يجيبونا لا ناكلوا ولا نشربوا حتى واقفين من غير كراسي نحبوا اسمعونا احنا باش تلاقيه التجربه نتاع الكاهل بالشباب اللي هو عنده طموح وعنده جموح وعنده يحب يجري باش ما نحبوش يجري يطيح نحبوا يجري باش يوصل باش يجري. انا لازمني نربصه ونعطيه كيفاش مش يوصل بالتجربه والخبره. سامحوني كان الفكره وصلت. المره الجايه بربي نداء للصحفيين الكل والتلافز بالله برمجونا والمنظمين تاع الملتقيات برمجونا ملتقى في كل قطاع. في الصناعه تلقى 1000 قطاع سيد الوزير كل قطاع جيب اصحاب الشأن اصحاب اللي يدي في الجمره اللي يمارس فيه يوميا. اسمعني جيب الخبراء نتاعك الكل بحذاك اسمعني وبرا روح ادرس امورك ورجع لي باجوبه صحيحه. سامحوني معذره على ميرسي بوكو. تفضل احسن. Merci. Je vais essayer d'être bref. Madame Viviani, je vous demande quel est l'appui de l'UNICEF justement au gouvernement tunisien en termes d'éducation civique. Parce qu'au jour d'aujourd'hui, on est conscient, on est dans une démocratie, on a besoin de votre appui à ce niveau-là. Un petit commentaire et une question en même temps. Entre mon ami Saïd Louazir, c'est Nasreddin et c'est Hamza اللي يمثل برشا شباب دونك ويمثل الشعلة متاع الشباب. اليوم يظهر لي احنا الحاجة اللي عملناها في ال10 سنين اللي فاتت انه حبينا نمحيو تاريخنا. اخكو الامم الكبيرة وانت تحكي على الثمانينات واش خاص كان نرجعوا كي الثمانينات واش خاص كي نرجعوا كي السبعينات باسكو هذيك هي تونس اللي كانت افونغارديست. اليوم يلزمنا نرجعوا لي فوندامونتو نرجعوا نبنيو نرجعوا افونغارديست. واليوم اهم حاجه هي لا جونيس اللي فيها الخلاص نتاع تونس على خاطر تو سامبلومون احنا ما عندنا كان العقل التونسي. واليوم نرجعوا ثقه في الشباب التونسي وما وصلتكم كبيره سي نصر الدين نعرف اللي فوز اسيي ولكن اليوم يلزم لابروش لازمها تكون بارتيسيباتيف ويلزمها بارتيسيباتيف انتر لي جون كيف لي زوم دافير لي ستارت ابور زاده والناس الكل يد واحده وان شاء الله قدام شيء خير ان شاء الله. شكرا زميلنا حسن همالي. دونك une question تفضل et puis on va prendre les réponses. شكرا. طاهر خواجه
chef d'entreprise. Oui. شوف تكلمتوا على الناس اللي تحب تهاجر واللي هما في الأغلب 80% يحبوا يهاجروا. نحب نقول هذه سياسة ممنهجة. كيفاش؟ كي نشوفوا لي تاباج ميدياتيك اللي موجود ديما فاش يحكي من 2011 إلى يومنا هذا فشل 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 فشل. وإذا تشوف التلفزة فاش تحكي تلوج كان في الجوانب معناها السلبية، توريك في إنسان تمشي تطلع له للجبل وتمشي له الغادي وتوريك راهو عايش عنده 4 معاقين والسقف منقوب والمطر ايش عامله فيه. مش هذا. اذا تحب تبدل البلاد هما لي كوتي بوزيتيف اللي لازمك توريهم وتوري الانسان الناجح، على خاطر هو مش يصير ليكزومبل للانسان الناجح. لكن الساعه تحبوا في بلاده. نعاود راهو احنا عملنا الشيء هذا، ما هوش شيء جاي وحده، احنا عملناه. باش نقول حاجه وسي تري امبورطونت، راهو الناس اللي يقراوا في الابتدائي تو في اللحظه هذه 65% منهم مش يخدموا خدم مش موجوده. وين مش تعملوا؟ وريني مش تعملوا. ليك انت سيد الوزير لازم تفهم 65% من الناس الا مش يبداو يخدموا في يقراوا تو في الابتدائي مش يخدموا خدم ما هيش موجوده. هذا فيتور دو لومبلوا وهذا فيتور دو لونتربريز. خلينا نسهلها. البلاد هذه سان بيي اكسترا اوردينير. اقسم بالله افيك ان كار دو تورنيفيس البلاد هذه تمشي هكا. اذا تحبوا تحكيوا على الفساد ما يسالش منه. لي ديكاشينغ نحي الفلوس، نحي لي بيي بانكير، نحي لي بيي دو بانك، نحيهم. ايش مازال؟ الناس ما ثماش انسان اللي يحب يحكي. القاضي اللي يحب يحكي لك ولا مش يحب الفلوس. نحيت الفلوس نحى كل شيء. الناس ما زالوش اللي اسمه الكونترباند ما عادش. اللي يبيعوا الدروغ ما زالوش ما عادوش. الانسان الاستاذ اللي مش يقري لك تلميذك ما زالش ما عادش. الانسان اللي مش يفك لك فلوسك اللي اسمه هذاك يسميوه براكاج مش ما عندك. مش ياخذ منك ريان دي تو. الرقمنه يعني يا بالتليفون يهديك التليفون اعمل هكا تخلص من ورك وتمشي على روحك بالتليفون هذا. وهذه تعملها غدوه. سي فورم دو ديجيتاليزاسيون. بالتليفون انا نمشي تو تخلص بالتليفون كيما تمشي تخلص بالكارت انت ولا راهو الانسان يا ودي انا ما عادش هذه يلا تفضل. شكرا ليك سيدي. شكرا سي خواجه. وليد بالحاج عمر نائب رئيس المعهد العربي للرؤساء المؤسسات ومنسق الدوره هذه. انا باش نعمل ان كومنتير للسيد لوزير على احنا بارابور لكلامك. احنا شنو هو الغايه نتاعنا من الدوره هذه باش نربطوا بكلامك. ومن بعد عندي سؤال للسيد لوزير نربطوا بالكلام اللي قاله سي حمزه. وقت اللي تحدثت على التمويل قلت الدوله تمول الشبان ودونك بيان سور اذا كان ما نجحش واذا كان نجح هاكا لو روتور سور انفستيسمون بيرمي دو فينانسي ان اوتر جون اي ان اوتر بروجي. احنا اللي نحبوا نوصلوا له لو شانجمون دو باراديغم اللي نحبوا نوصلوا له سي كو شاك فوا كو الدوله ريزون سور ان سوجي بور دير انا كدوله qu'est-ce que je peux faire pour améliorer la situation, elles se disent comment je peux le faire avec le secteur privé. Et donc, d'aller voir votre collègue du ministère des Finances et de lui dire, بليش قولك راهو كان نعملوا une mesure, oui, quand le secteur privé finance un jeune dans telle et telle condition, ou il finance une start-up اللي هي labellisée par l'État, نعطيوه dégrèvement fiscal
avec le financement. Maintenant, le paradigme qu'on veut créer dans la construction commune, c'est que الدولة ما تقعدش تخمم اللي هي elle est seule au monde. Parce que seule, ça fait 60 ans qu'elle essaye et ça fait 60 ans qu'elle se plante. Seule, elle ne pourra rien faire. Maintenant, باش نربط avec ce قال سي حمزة sur l'utilisation des jeunes comme faire valoir par le politique. ونحب نسألك على مشروع السيد رئيس الجمهورية. السيد رئيس الجمهورية بعث سايي نقطة الانطلاق متاع كتابة الدستور على البناء القاعدي اللي هي فكرته، وبعث فكرة معناها نقطة الانطلاق متاع تكوين الشركات الأهلية اللي هي فكرته. لكن أنا كي نجي نشوف هو استشارة الشباب اللي يحكي عليه ما صارتش. دونك هو زاد قاعد يستعمل في الشباب كفير فالوار، على خاطر هو فكرته ما حكاش فيها مع الشباب، هذيك فكرته وقناعته ويحب يعملها كونتر فانز ماري، وما باش يستعمل الشباب كوم فير فالوار بور دير اللي الشباب كونفيرمي الافكار نتاعو اللي هما ما جاوش من عند الشباب. دونك هاو قاعد يعمل في exactement ce que c'est Hamza dénoncé, à savoir le fait que depuis toujours نستعملوا في الشباب كفير فالوار. باش يجاوب سيد الوزير على هذا. نحب نفهم كيفاش انت تنجم تفهمنا شيء هذا. شكرا. ميرسي بوكو. بي une autre question, femme, madame. تفضل. Et on finit avec cette question. تفضل. Bon, j'avais la même question que M. Walid على الشركات الناشئة اللي هي ما كانتش فيها لا démarche participative. مي حبيت نعلق زيادة على كلام سي الوزير اللي هو قال كل وزير يجي عنده ماندا ومن بعد ما فماش ستابيليتي، هذاك علاش عارقة البرشا حاجات. اليوم زاده معناش رؤيه الماندا نتاع الحكومه هذه قداش باش يقعد، وميم طون فما برشا دوسيات معناها نحكيو على شركات اهليه، وميم طون فما برشا دوسيات واقفين كيما لو اس اس القانون نتاع الشركات الاجتماعيه والتضامنيه، كيما القانون نتاع لوتو اونتربرونور. معناها مش من المستحسن اليوم نفعلوا حاجات ديجا خدموا عليها وزارات سابقين وفي ايتا دافونسمون قوي كو نحكيو على حاجه اخرى. شكرا. بالنسبه للكيستيون تاع الميغراسيون ديما نربطوها بالبطاله ولازم نعطيو القدرات للشباب باش يعمل بروجي نتاعو ولا باش يخدم ولا حاجه. اما ناكد لكم اللي لا بلوبار دو شباب ابار البروجي نتاعو فما سؤالات اخرى لازم الحكومه تسالها روحها. اسكو فما كوفرتور سوسيال اليوم تصلح في تونس؟ اسكو اليوم فما انفراستركتور تصلح؟ اسكو لي ستارت اب اليوم مثال فما لو كادر مي لانفراستركتور ما elle ne permet pas باش نجموا نستعملوا برشا تكنولوجيات حديثه. ميرسي بوكو. دونك فوالا. شكرا ليك. ميرسي. شكون اخر عنده سؤال؟ به تفضل شكرا. وبعد مدام نو. أنا سؤالي بسيط برشا أنا مباشرة للسيد الوزير في علاقة باللي فورماسيون ا ديستانس. اليوم الشاب ما عادش عنده يمكن وسع البال ولا زاد كيف ما عادش عنده الوقت برشا، يحب يزرب أكثر يعمل دي فورماسيون ا ديستانس سور انترنت. لافنيغ نتاع لي فورماسيون هذوما، هذا سؤال في علاقة بالوزارة نتاعكم، خاصة أنه برشا منهم ماشيين لي سيرتيفيكاسيون الموجودين كسوا مع جوجل ولا مع اي لي موتور دو ريشيرش الموجودين. هذا السؤال. واجابه صغيره للصديق اللي يتكلم على الاعلام قال انه ما توريو كان الحاجات الخايبه. هو فينالمون راهو يلزمك توري الباهي والخايب. صحيح ساعات يكون ثم توجه كبير اكثر للخايب، لكن من دورك باش توري السقف اللي قطر العباد اللي ساكنه في الجبل، من دورك سينو ما عندهمش صوت الناس هذوك. وسامي يظهر لي اكثر واحد ينجم يقول لكم على الحكايه هذه. تناولت الحكايه مش بطريقه شعبويه اوغوزمون، ولكن حاولنا نصلح ونبنيو عليها وصلنا غيرنا حاجات، وهذه حاجه باهيه تحسب للاعلام اللي يحاول جزء منه. مش ديما راهو الاعلام يتحط في نفس الساك، مش تقول راهو
إلي نيجاتيف وإلي غارق في البوز إتو، ولكنه فما ناس تعمل في خدمة باهية وتحاول أنها تطور وتحسن، وإن شاء الله نشوفوهم في بورسنتاج أكبر من هذا. ناخذ التفاعلات. أولا دونك مع الكيستيون تاع زميلنا حسن همالي. Madame Viviani, en fait, notre collègue Hassan a posé une question concernant le rôle de l'UNICEF. Aujourd'hui, on passe par une période cruciale dans l'histoire de la Tunisie. Donc, comment peut-on peut-être juger ce rôle de l'UNICEF, indépendamment de l'enseignement, indépendamment du monde de l'enfance? Merci. Je pense que je ne suis pas bien placée pour juger les rôles de l'UNICEF. Je vais compter sur vous et sur tous nos partenaires pour avoir votre retour. Mais ce que je peux vous dire, c'est ce qu'on a fait cette année. C'était une année difficile pour tous, mais on est guidé toujours par l'analyse des problèmes des enfants. Dans sa question, en fait, il a évoqué l'éducation. Oui. Civile, oui. En fait. Par exemple, et on a porté aussi quelques copies de ce document, dans la question de l'éducation, et les données étaient très inquiétantes la dernière fois que nous avons mené l'étude, et c'était avant la Covid. Et juste pour rester sur les données, un tiers des enfants dans l'étude de 7 à 14 ans n'avaient pas les compétences de base pour la lecture-écriture et 2 tiers n'avaient pas de compétences de base pour les calculs. Ça, c'est une donnée qui a choqué beaucoup quand nous avons partagé ces chiffres l'année dernière. Je pourrais continuer aussi sur d'autres éléments. Tout à l'heure, vous avez parlé de la violence. Nous sommes très concernés par la violence contre les enfants en Tunisie et c'est malheureusement la moyenne dans la région. Plus ou moins, même plus de 80% des enfants ont subi une forme d'abus physique ou psychologique. Donc, pour nous, c'est au centre de tout, c'est les droits des enfants à la protection, au développement, à la participation et à l'épanouissement aussi futur. Et après, on va arriver au rôle aussi de dialogue aujourd'hui. Donc, dans l'éducation en particulier, on travaille au niveau, à partir du jeune enfant, donc la tranche d'âge la plus petite, et avec un travail qu'on fait pour donner plus de chances d'éducation, d'apprentissage, de protection, y compris avec des programmes de parentalité positive pour les parents, parce qu'il y a juste la moitié des enfants tunisiens qui bénéficient d'une structure, que ce soit formelle ou informelle, d'apprentissage. Et quand on regarde ces données, on voit que plus de 70% c'est dans des milieux urbains, et l'autre, donc on dit 50%, il y a une grande disparité. Donc on travaille aussi pour l'équité, pour donner des chances à tous les enfants dans toutes les régions et surtout aussi dans l'équité des genres, garçons et filles. Donc donner des chances depuis les bas âges, travailler dans l'éducation de qualité, dans la formation des enseignants. C'est un travail national qu'on fait avec nos partenaires institutionnels pour la réforme de l'éducation, la planification aussi, pour voir quels sont les besoins, donc les pays ont besoin pour être aussi capables de relever les défis de l'emploi, du travail, de la transition que nous avons discuté aujourd'hui. Un système flexible, innovant et résilient au choc. Et on a eu l'exemple de la Covid. Et je voulais juste annoncer qu'on a une étude qu'aujourd'hui on n'a pas eu le temps de partager. Elle est disponible en anglais sur les rôles du secteur privé pour soutenir l'éducation et l'apprentissage pour l'entrepreneuriat. J'espère que vous allez trouver ça intéressant. Juste في دقيقتين السيد الوزير وبعد حمزة باش نوفيو نعطيو الكلمة للسيد طيب بياح اللي هو رئيس الياسيو في الاختتام تاع الأعمال هذيا. وبالطبيعة سي ان بليزير انورم انه تكونوا معنا في هذايا وشرف كبير زاد بالنسبة ليا. في دقائق لو ممكن تجاوبني على سي خواجه كي قال انه فما تلامذه يقراوا اليوم راهم ما همش باش يخدموا الخدم الكلاسيكيه، نعرف انه برشا خدم باش تندثر. ثاني حاجه نائب رئيس الياسو اللي سالك على مشروع الرئيس والشباب، هل انه الشباب باش يكون فاعل او هو مجرد شعار؟ وحاجه ثالثه انه كيفاش التكوين عن بعد وتفعيل المشاريع في نطاق وزارتكم، هل هو من مهامكم الرئيسيه باش انه ما يكونش الوزير ياخذ في كل يوم وخدمه وغدوه يعاود يرجع كيف كيف؟ تفضل.
بسم الله الرحمن الرحيم. أول حاجة باش نجاوب صديقنا على سؤال الفورماسيون ا ديستانس. فما حاجة كونكريت تعملت. أنا كي جيت للوزارة نلقى فما قرار يتعلق بتنظيم التكوين المهني عند المؤسسات الخاصة عن بعد. نلقاه راقد مخرج جهزناه وإن شاء الله في 7 سومان باش يخرج باش يتنشر. دونك هذه حاجة كونكريت. حاجة الأولى. اوكي. الحاجة الثانية انطلقنا زادة توا مع وزارة تكنولوجيا الاتصال في برنامج نتاع ريكونفيرسيون نتاع لي جون فيغ لي ميتيي دوتيك باش نحلوا اون كومباني باش نقولوا يجاو اللي يحبوا يعملوا اون ريكونفيرسيون غراتويت ان شاء الله وافيك اون بوتيت بورس يجيو باش نعملوا لا ريكونفيرسيون وفي الاطار هذايا باش نعملوا باش نسجلوا سكون ابل لي موك مش اي ليرنينغ اما حاجه اكثر معناتها فيها اكومبانيومون خاطر باش نعملوا دي كابسول فيديو وكل شيء باش يولي اي عبد ينجم يدخل ويتفرج ويسمع الفورماتور هو بيدو ويسمع كيف يجاوب على الاسئله نتاع المستوى. هذا حاجه الاولى. دونك عندنا حاجات معناتها دو كونكري في الباب هذا. باهي سي خواجه اللي قال لك التلامذه اللي يقراوا اليوم اكثر من 60% منهم ماهمش باش يخدموا الخدمه الكلاسيكيه اللي نعرفوها. هذه راهو بروسيس طبيعي نتاع تطور في العالم يعني كامل. في العالم الكل مش في تونس وحده سبيسيفيك. دونك تونس ديما معناتها جوسكا اودجوردي ان توكا تبارك الله تشوف لا ريوسي ا سويفر سيت ايفولوشن. دونك انا جو سوي كونفيون بارابور ا سا. الشباب ودوره ومشروع السيد رئيس الجمهوريه في هذا. فما ان فولي قبل. الفولي قبل هو وقتاش الدوله باش تبطل ما عادش تفكر اللي هي اللي سول موند واللي هي البو ابورتي لي سوليوشن وحدها. يظهر لي انا جلي سوليني هذا قلت راهو الدوله ما عادش تنجم الفونكسيون كوم سا لازم تسمع العباد وتشوف كيس كون بو فير انصامبل. ما رجعتلوش خاطر انت كنت حكيت عليه. سينون اون نو با. دونك الشباب ومشروع الرئيس. شوف انا بيرسونيلمون نتكلم بيرسونيلمون اون كونفيكسيون بيرسونيل. انا مؤمن انه السيد رئيس الجمهوريه صادق مش ممكن يستعمل الشباب في حاجه معناها من نوع هذا. انا نتصور سيد رئيس الجمهوريه الرغبه نتاعو الوحيده انه يرجع تونس للشباب نتاع تونس. دونك وباش يسمعهم وقت يقول باش نعمل استشاره وباش نسمعهم وباش نعمل يقولوا عليه الشباب راهو باش يعمل سا برون دو طون وقاعدين نخدموا بور كو سا سوا في فيت اما قاعدين نخدموا باش يتعمل. 17 ديسمبر هل باش يكون فما اعلان عن انه مشاركه الشباب وتفعيل دوره من خلال العمل المستقبلي هذا؟ هذا تم الاعلان عليه هم 17 ديسمبر تو نشوفوا دومان اي بروش. حمزه مغيرون حمزه شنو فبيك؟ اليوم نحب نبدلوا نبنيوا. انا نشكر رئيس المعهد والمشرف على اللقاء هذا اللي مش اعتباط اختاروا التاريخ هذا. 11 ديسمبر هو اليوم العالمي للتضامن بين المشاريع. اكيد انتم سترسيوا فلسفه اخرى في التضامن مع المشاريع او اخرى. اليوم انا نحب نقول للسيد الوزير اليوم تشريك الشباب هو منصوص نصا. الفصل 8 من الدستور يقول الشباب قوة فاعلة لبناء الوطن. ما قالش بناء الجمهورية، الوطن. يعني أي رقعة وأي تركينة وأي حبة رمال لابد أن يكون الشباب مشارك فيها. أنا نحب ننقل تجربة بسيطة صارت في المنتديات 3 أيام. أنا عندي أصدقائي مشكورين من الجامعة المركزية نبعث لهم تحية. كانوا صدقا كانوا مسكرين على رواحهم ما يشاركوش. أتحت لهم الجامعة المركزية جاوا للمنتدى ذا. لما تحكي معاهم اليوم يقول لك أنا بالزيارة متاع المنتدى هذايا أنا وليت نحكي مع العباد، نشارك مع العباد، قاعد نحكي، إجا عمر فورميلير، إجا نسألك. اليوم هذا الاحتضان اللي عملته الجامعة المركزية والاحتضان اللي اليوم السيد الوزير يعمل فيه لما يستقبل في الناس والاحتضان اللي عملوا المعهد للشباب في حضوري أو حضور مجموعة شباب آخر لابد أن يصدر إلى سدة الحكم ليصير ارتسام عملي للفصل 8 من الدستور الشباب قوة فاعلة لبناء الوطن. شكرا حمزة. عجبني حمزة كيف بده يعمل في السياسة حاجة هايلة وتواتيك بليس. أول كما شئت أول. يا أخي مش تهمة راي بالعكس. أول. تفضل سي حمزة.
حاجة بسيطة. أي. محمود المسعدي يقول كلما اشتدت المسائل عليك بالفن. القاعة ذي شهدت ليامات ذوما برشا أرقام. باش تغني؟ نحب نقول بيت شعر مزيان ياسر، نقول لو كان لي قلبان لعشت بواحد وتركت قلبا في هوى تونس يعذب، لكن لي قلبا تملكه الهوى لا العيش يحلو ولا الموت يقترب. ميرسي. سؤال أخير مدام باسكو ما عادش عندنا برشا وقت. يا حمزة يا حمزة. Une petite question pour Saïd Louazir, juste en rebondissement على دنيا الساحلي وانا التشيف ماركتينغ نتاع جروب اونوريس وuniversité centrale entre autres وإمسات في الفورماسيون بروفيسيونيل ولا اسي. انت جبت un point très important sur la formation professionnelle ou les diplômes ou une nouvelle campagne على les formations FETIC ainsi de suite. انا نحب نقول لك vu toutes les études qu'on est en train de faire ou on côtoie كل يوم les étudiants et les apprenants في الفورماسيون professionnelle, il y a un grand problème de valorisation de la formation professionnelle. اليوم الفورماسيون professionnelle في تونس elle est positionnée comme étant la formation de ceux qui n'ont pas réussi. Qui ont raté la قراية. Mais c'est généralement on la positionne comme la formation pour les ratés, alors qu'on sait très bien que Fitounes et dans le monde, on a un grand besoin, et je pense qu'il y a une étude sur l'IACE qui a démontré qu'il y a un besoin des compétences techniques أكبر برشا من les diplômés universitaires. Merci beaucoup. Merci. شكرا. أي باش نعطيك الميكرو نتاعي. اوكي. Juste quelques minutes. Merci beaucoup en fait. نحب نقول حاجة سامي. نحن on organise إن شاء الله début de mois de janvier la foire nationale de la formation professionnelle. La formation professionnelle في تونس par l'échec c'est une réalité. Ou la formation professionnelle par le succès, c'est une réalité. فما ناس ياخذوا الباك, qui choisissent de partir en formation professionnelle, qui réussissent très bien. Ou فما عباد, ils sont dans un échec scolaire, et je dis bien scolaire, مش un échec total, on les récupère في الفورماسيون professionnelle pour les remettre sur un chemin de succès. وينجحوا يوليوا عندهم دبلومات. Donc ما نعرفش علاش هنا النظرة الدونية نتاع الفورماسيون professionnelle, alors que انا كي شفتهم الصغيرات البارح كنت في عين كتانة في يوم المتفوق نعطي في الشهايد, ils sont très fiers. معناتها متفوقين و ils sont très fiers. Il faut vraiment qu'on valorise. ما كيفاش on valorise? On valorise بالaccompagnement, بالemploi, بالmontrer الأمثلة نتاع النجاح. فهمت؟ هذا هو. Donc il faut qu'on y travaille. Et راهو la formation professionnelle اليوم انا نتصور سي مسار نتاع نجاح, ماهوش مسار نتاع إشاك ولا نتاع رسوب. Il faut valoriser. شكرا سي ناصر الدين. ميرسي بوكو. دونك ان فيت l'université centrale اللي هي طرحت السؤال هذا من خلال 80 سؤال ان فيت على الناس حاضروا هوني باش يقولوا النجاح في الخدمه كيفاش؟ هل ترى روحك مثلا انه الحاجه اللي تعمل فيها باهيه ولا لا؟ شنو لازم لي زانغريديون تاع العمل الناجح؟ هذوما الاجوبه تقريبا تنجموا تدخلوا بعد ويعطيكم اكثر تفاصيل. وقبيله وقت جاوبت على السؤال هذا قلت له اهم شيء في الانتربرونيا نرجع لمقوله فيلسوف صيني 6000 سنه اللي قبل الميلاد, وقت اللي قال الناس الناجحه في خدمتها هي الناس اللي عمرها ما مشات للخدمه نهار. يعني تفسر كل شيء, تفسر انه حبنا للخدمه راهو الحاجات اللي نعملوها, وهذه الثقافه اللي لازم نرسيوها عند الصغار, انه راهو اليوم معناها لي سيستيم ادوكاتيف في العالم كامل والرائده هذا في سنغافوره وفي كندا وفي الدنمارك وغيره, ترى انه خدمه الصغير هي لا باسيون تاعو, راهي هي باش تكون خدمته نهار اخر. انا فخور اني كنت نهار نحلم بهذايا, وانه حتى كي تعمل ديزيتود في ميدان اخر يصلح لك باش انك حتى في الصحافه باش تدير حوار ولا كي تبدا تحكي مع وزير ولا ام بي دي جي ولا حاجه اونتر كيمي ما يغمكش, تنجم تفهم شو معناها ميكرو ايكونومي وجيستيون فينانسيير وغيره, ولكن تمشي للغرام نتاعك لانه مهم. انا بالنسبه ليا باش ما تقعدش فرستري لازم تعمل حاجه اللي تحبها. ساعات مش الناس كل عندهم الامكانيه لهذا, ولكن
اليزي حاولوا انكم تمشيوا للامل نتاعكم. هذا شو نقول عليه ديما بالنسبه للصغار. شكرا لي سي او انها وفرت لي الفرصه هذه لاختتام الاعمال هذه، وبطبيعه الحال انا فخور في كل مره تقام فيها نكون موجود. هذه حاجه تشرفني جدا. خليناكم شويه لانه بدينا مخر شويه، ولكن جو بونس كو ما ندمتوش على هذايا. باش نعطي الكلمه سي طيب بيحي رئيس المعهد العربي لرؤساء المؤسسات لي اس او لاختتام هذه الاعمال، وشكرا لحضوركم. عندي برشا قربج. شكرا سي سامي، شكرا جزيلا للحضور ولكم الكل اللي قعدتوا حتى لاخر النهار فهمني بارتي كبيره من العشيه هذه. فهمتني احنا فخورين جدا بحضوركم بعد 3 أيام هذوما. Un petit mot, je vais vraiment être très très bref et je ne vais pas en rajouter encore. Monsieur le ministre, porte-parole du gouvernement, c'est un vrai honneur que vous soyez là. Vous nous avez fait l'amitié d'être là. Madame la représentante de l'UNICEF, merci. Chers invités, chers amis, ce fut vraiment un très très grand plaisir. Donc nous voilà à la fin des travaux de ces 3 jours de réflexion et d'échange de la 35e session des journées de l'entreprise. Permettez-moi d'adresser à vous tous, au nom de l'IACE et en mon nom propre, mes sincères remerciements à votre participation active à cet événement. L'intérêt que vous avez porté au thème et à la qualité de vos interventions ont nécessairement enrichi la qualité de nos débats. Nous espérons que cet événement qui s'est tenu cette année sous le thème « L'entreprise et la République, une construction commune » a été fructueux et a certainement répondu à certaines au moins de vos différentes questions. Chers amis, nous pensons que l'IACE que les entreprises et que l'entreprise est le principal moteur de la création de richesse de notre société. Sans une entreprise dynamique, rentable, efficace et en bonne santé, la pérennité de notre entreprise et de notre développement et de l'emploi sont menacés. C'est dans ce contexte que le sujet de cette année a été choisi et porté sur 6 principaux thèmes qui ont été traités dans les différents panels. Donc le premier, les institutions et l'efficacité économique. Le deuxième, l'investissement et l'attentisme, quel remède peut-on y apporter? Les attentes sociales et l'entreprise républicaine, l'entreprise entre économie de rente et champions nationaux, l'entreprise et la politique, influence et financement, jeunesse et entreprise, quelle vision d'avenir? C'est ainsi que les 3 thèmes de session spéciale de la matinée qui ont été le financement du stress, qui ont été d'abord donc les entreprises et start-up, quelles interactions, l'image de l'entreprise et de l'entrepreneur, et en tout début, bien entendu, le financement du stress budgétaire et ses effets collatéraux qui a eu lieu le jeudi soir. Nous devons admettre qu'un gouvernement ne pourra pas à lui tout seul affronter l'ampleur des problèmes liés à l'instabilité politique, économique et sociale. La reconstruction commune de l'entreprise et la République s'impose pour faire retrouver le pays le chemin de la prospérité et répondre aux attentes des Tunisiens, en particulier les plus démunis, dont la situation devient plus qu'urgente et précaire. Mesdames et messieurs, chers amis, je voudrais réitérer mes remerciements à tous les intervenants venus de tous les horizons qui ont permis d'avoir des échanges à la fois riches, ouverts et intéressants.
Les discussions et échanges ont été particulièrement fructueux, intéressants, montrant à la fois les étapes que nous avons déjà franchies, mais aussi le long chemin qui reste encore à parcourir pour une Tunisie prospère, confiante en elle-même. Je réitère encore une fois mes remerciements et je suis absolument fier de cette 35e session qui a été particulièrement intéressante sur beaucoup de panels qui, beaucoup le pensaient, allaient peut-être ne pas être aussi fructueux et où l'IACE a su quand même mettre le doigt là où peut-être ça faisait un petit peu mal, mais on a vu que ça ne faisait pas aussi mal que ça et que finalement le mal devrait se transformer en un bien. Mes sincères et chaleureux remerciements à tous les gens qui ont réfléchi et travaillé avec l'Institut, des chefs d'entreprise arabes, des chefs d'entreprise, Madame Salwa Hamrouni, enseignante à l'Université de Tunis, Madame Feriel Werghi, enseignante Université de Tunis, Madame Shiraz Saïden, enseignante à l'Université de Tunis, Madame Hejer Qara, bien entendu, chef de notre département des études à l'ISE, Monsieur Akram Belhaj, enseignant à l'Université de Carthage, Monsieur Meher Passab, enseignant à l'Université de Manouba, Monsieur Kamel Razouani, enseignant à l'Université de Carthage, Mouaz Labidi, enseignant à l'Université de Monastir, Monsieur Majdi Hassan, notre directeur exécutif et enseignant à l'Université de Tunis, Si Walid, bravo également pour avoir chapeauté un petit peu tout ça et rapporté un petit peu ces travaux qui, je pense, ont énormément facilité le succès, je l'espère, de ces journées. Voilà, donc je crois que j'ai fait un tout petit peu le tour de ceux qui ont contribué à la réussite de ces journées, sans oublier bien entendu nos partenaires et sponsors, donc l'ATB, Arabe Tunisian Bank, Lloyd Assurance, Vivo Énergie, Université Centrale, Fondation Friedrich Naumann et nos sponsors Tunisie Télécom, la Banque de Tunisie, Mesfet, Naql, TIA Tunisia Investment Authority, la CDC, la CAT, les ciments artificiels tunisiens et Expertise France. Voilà, je crois qu'on a fait un tout petit peu le tour. Merci en tout cas. Très rapidement, nous allons pouvoir sortir un tout petit peu toutes ces recommandations. Je puis vous assurer qu'ils vont être très très rapidement publiés, bien entendu, sur les différents réseaux sociaux, etc. Et nous ne manquerons pas de véhiculer tout cela auprès des décideurs qui sont venus ou bien qui nous ont très très cordialement invités, tels que Madame la Présidente du gouvernement ou bien entendu Monsieur le chef de l'État. Nous pensons que c'est ça qui est important, mettre vraiment en valeur ces travaux et mettre en musique toutes ces recommandations. Voilà, merci beaucoup. Je vous laisse et à très très bientôt, non pas uniquement pour l'année prochaine, mais très rapidement pour nos futurs forums et travaux au sein de l'IACE à la Maison de l'Entreprise au Lac. Merci encore.